ده لين ملك الموت. ايوه هو ده ملك الموت. في أكاديمية شاي النهارده هو اليوم اللي هيتحدد فيه مصير كل طالب. بطلنا لين اللي اتولد من جديد اخيرا هيقدر يختار مهنته في عالم مليان شياطين، وكل بيتفاجئ لما لين بيحصل على مهنه نادره جدا، وهي مهنه مستحضر الارواح او ملك الموت. لين هيكون الشخص الوحيد في العالم ده اللي عنده المهنه دي، وده يفتح له ابواب كتير جدا مليانه تحديات وصعوبات واسرار. هل مهنه مستحضر الارواح او ملك الموت هتكون كافيه علشان يواجه اللي جاي؟ ده اللي نعرفه في حكايه النهارده. بنشوف له مدير أكاديمية شاي الأولى بيهنئ تلاميذه إن بعد 3 سنين من الدراسة اتعلموا كل المعارف النظرية لنظام المهن. النهارده اليوم اللي هيحدد مصير كل واحد فيهم وهيحصل على مهنته، وبيكون قدامهم دائرة التحويل. في الوقت ده بنشوف بطلنا لين طالب في الأكاديمية، وبيكون اتولد من جديد، وأخيرا بعد سنين كتير هيقدر يحصل على مهنة. وفي العالم ده مش بس في كتير من الزنزانات والمناطق السرية، لا ده في كمان وحوش في البرية، وبعد اختيار المهنة هيقدر كل واحد يحصل على الخبرة من خلال قتل الوحوش. وفي عدد كبير جدا من حكماء الجنس البشري كونوا مكان علشان يعيشوا فيه بين عدد كبير جدا من الوحوش. واكتر المهن المنتشره في العالم هي المهن القتاليه، وبتتقسم فئات القتال والدعم ل5 فئات: منخفضه، متوسطه، وعاليه، ونادره واسطوريه. ومدينه شاي كلها ما قدرتش تنتج مهنه اسطوريه طول ال10 سنين الاخيره. وفي الوقت ده لو بيعلن عن تفعيل دائره التحويل، وقتها بنشوف غاو زميل لين عاوز يبقى فارس، وعمال يكلم لين اللي بيكره باقي التلاميذ لان مش بيتكلم مع حد. بعد كده بيظهر جانج سيد تشكيلات من المستوى ال 52، فبيتفاجئ لين بيشوف ان عنده مهنه دعم نادره جدا. في الوقت ده لو بيعلن عن اسم كل واحد علشان يدخل دايره التحول ويشوف مهنته. وقتها جانج بيشوف ان طلاب السنه دي مستواهم متوسط جدا، وبيقول جانج عدى سنين كتير قوي من اخر مره شفنا فيها مهنه نادره. فبيرد له بيقول له عندك حق، مفيش الا مهنه او 2 من الفئه النادره كل سنه. وبيجي الدور على شيا، وبتتحدى لين انها توريه مين العبقري الحقيقي، وبتفكر ان لين دايما بيتفوق عليها رغم انهم عبقريين المدرسه. وانا جانج بيشوف ان شيا عندها امكانيات كويسه جدا، لان عقلها وقوته اكتر من الناس العاديين بمقدار الضعف. ممكن تبقى ساحره، ودي مهنه عاليه المستوى من الفئه القتاليه، بتكون مهنه نادره جدا. مجرد ما بتطلع شيا على منصه التحويل بتظهر رؤيه، وبتحصل شيا على مهنه ساحره العناصر، مهنه نادره جدا من الفئه القطريه. فبيتفاجئ كله بيشوفوا انها مذهله جدا، لانها مهنه قويه بعد كده تقدر تزود مستواها بتعويذه محظوره واحده تقدر تمحي المدينه كلها. انت عايز ايه تاني؟ وبيجي الدور على لين. مجرد ما بيشوفوا جانج بيشوفوا انه افضل من شيا. فجأة بتهب رياح قوية جدا، وبتتملى السما بالسحاب المظلمة. هنا المعلم لو بيسأل ايه اللي بيحصل، فبيرد جانج بيقول له دي رؤية التحويل، وبتكون الرؤية قوية جدا، فأكيد هتكون مهنة نادرة. وقتها شيا بتتضايق انها ممكن تخسر قدامه، وبتشوف ان الرؤية اكبر بكتير من اللي حصلت عليها. فجأة بتظهر حركة بين السحب المظلمة وبيظهر الأموات الأحياء. وقتها بتنصدم شيا، وهنا لين بيحصل أخيرا على مهنة مستحضر الأرواح أو ملك الموت، وهي مهنة مخفية فريدة من نوعها من الفئة القتالية الأولى. في الوقت ده لين بيتفاجئ إنه خلاص بقى مستحضر الأرواح الوحيد في العالم، ودي مش بس مهنة نادرة، دي كمان مهنة أفضل من المهن الأسطورية. وهنا جانج بيطلب منه يظهر مهاراته، فبيستدعي لين هيكل عظم محارب من المستوى الحديدي الأسود وشعلة الروح. فبيفهم لين إن مهنة مستحضر الأرواح أو ملك الموت بتنتمي لمهنة السحرة، لكن مهارة استدعاء الهياكل العظمية المحاربة تشبه مهارات فئة المستدعي. فبينصدم الكل وقتها، وجانج بيوجه ضربة للهيكل العظمي، فبيتفاجئ جانج انه ما تعرضش لأذى. وهنا بيقول لنفسه انا محترف من المستوى 52 ولين من المستوى الاول، لكنه استدعى هيكل اتصدى لضربتي بكل قوة، بالرغم ان صفات الهيكل العظمي المحارب عادية جدا ولين من المستوى الاول. امال لما يبقى في المستوى اعلى هيحصل ايه؟ في الوقت ده النظام بيبلغ لين انه استدعى 1 من 10، وبكده عدد الاستحضار هيزيد. مع زيادة المستوى ممكن يستدعي الهياكل العظمية في أي وقت من غير ما يستهلك طاقة روحية. وقتها لين بيقول لنفسه مجرد ما غيرت مهنتي دلوقتي حسيت كأني شفت مستحضر أرواح حقيقي. يا ترى هقدر أقتل تنين في ثواني في يوم من الأيام؟ وبيجي دور غاو وبيحصل على مهنة فارس السيف والدرع من الفئة القتالية. في الوقت ده لو بيقول لهم التحول انتهى، مهما كانت المهنة اللي تحولتوا ليها الأكاديمية جهزت لكم مكان علشان تطوروا فيه نفسكم. بكرة هتفتح زنزانة المبتدئين في مدينة سيهاي عشان تزودوا مستواكم وتحصلوا على درجات كويسه في الاختبار الكبير، وتقدروا تدخلوا الكليه اللي تختاروها. هنا شيا بتقول لين انا عايزه اتنافس معاك، واوعدك مش هخسر قدامك تاني. وفي بيت لين بيكلم جدته واخته، وبيطمنهم انه قدر يحصل على مهنه مخفيه نادره جدا، وبيوعد اخته ان هيقدر يوصل لاكاديميه شيا جينج. فجاه بيوصل له، وبنعرف ان السنه اللي فاتت ما اتقبلتش غير مهان اخت لين في اكاديميه شيا جانج، ووعدها له هيهتم بلين، وبيدي لين شنطه وبيستأذن وبيمشي. في نص الليل ولين نايم بتجيله رساله ان بيتم
وبيتم تفعيل النظام. فبيتفاجئ لين وبيسأل نفسه ايه اللي بيحصل، فبيبلغوا النظام ان حصل على مهارة جديدة واسمها المهارة السلبية للضرر، وكل تأثير المهارات ازدادت بمقدار 5 مرات، وبكده كل الضرر اللي هيحصل على الساحر هياخده المستدعي. فبيتفاجئ لين وبيحاول يستدعي الهيكل العظمي المحارب، فبيتفاجئ ان ازدادت صفاته 5 أضعاف. وهنا لين بيقول لنفسه ومع مهارة نقل الأضرار هبقى في ليفل ومستوى عالي جدا ومحدش هيقدر يهزمني. في اليوم التاني في زنزانة تطور المبتدئين، غاو بيطلب من لين يبقوا فريق لكنه بيرفض، فبيغضب غاو وبيوضح له لين ان الفريق هيخلي الموضوع ابطأ علشان يزود مستواه. في الوقت ده لو بيقول لهم ما عدا شيا ولين مهن القتال الاخرى هتكون دعم للزنزانة، ما تفكروش تروحوا منفردين، الدعم ضروري جدا لما تدخلوا، ما تنسوش ان انتم لسه طلاب ما فيش مخططات وحيل. وقتها الباقيين بيسالوا ليه لين وشيا، فبيرد له بيقول شيا محتاجه تدخل اكاديميه شيا جانج وتزود مستواها بسرعه، غير انها ساحره عناصر، ولين بالنسبه لي انا والمعلم جانج مش عارفين قدرته هتبقى عامله ازاي، فتقدروا تسالوه لو حابب يشكل فريق. فبيجهز لين عصا سحريه وبيقول انا كمان عايز ادخل اكاديميه شيا جانج. فبيرد له بيقول له لو بتفكر تدخل لازم تبقى في مستوى اعلى من مستوى ال 12 على الاقل او ال 15 احتياطي قبل الاختبار الاخير. اختك مهان دخلت في المستوى ال 16، يا ترى هيبقى سهل انك تزود مستواك حتى للمستوى ال 12 خلال اسبوع واحد بس؟ وكل حاجه هتبقى اصعب طبعا لما توصل للمستوى ال 15، غير ان مستوى الوحوش في زنزانه المبتدئين هو مستوى ال 8، عشان كده مستحيل توصل للمستوى ال 12 بسهوله. بس بيطمنوا لين انه واثق في نفسه، وقتها شيا بيتنافس معاه، وفي الزنزانه لين بيقول لنفسه استخدمت 10 نقاط روحيه لما استدعيت الهيكل العظمي في الليله اللي فاتت، وبعد التأمل لليلة كاملة رجعت لي 40 نقطة، وبكده هقدر استدعي 4 هياكل عظمية. وبيأمرهم يلاقي الوحوش ويقتلوهم، وكل وحش بيتم القضاء عليه من الهياكل العظمية بيزيد نقاط خبرة لين بنسبة 1%، ف100 وحش كفاية عشان يزود مستواه، وبالتالي عدد الخبرات هيزيد، وبكده مستواه هيعلى، وبكده هيقدر لين ان يزود عدد الهياكل. فبتتكون خريطة لأماكن الهياكل العظمية، وفجأة بيظهر وحش، وهنا لين بيجرب مهارة شعلة الروح وبيستخدمها بكل كفاءة وبيقضي على القط الرمادي، وبكده بيقدر انه يحصل على 20 نقطة خبرة. فبيتفاجئ لين ان الهجمات الروحية قوية جدا، وبيشوف ان مهنة مستحضر الارواح مش اقل من المهنة الاسطورية، وبيزداد مستوى لين مرة ثالثة، فبيستدعي هياكل عظمية غيرهم، وبيقدر كل ساعة يزود مستواه، وقدامه 12 ساعة في الزنزانة. فبيقرر لما يوصل للمستوى الثامن يروح للاماكن اللي فيها وحوش وتكون مستواها اعلى عشان يزود مستواه بسرعة جدا. في الوقت ده لو بيكون قاعد مع دون غيانغ والد شيا اللي بيشكره ان اهتم ببنته خلال السنين اللي فاتت دي كلها. في الوقت ده بنعرف ان موان كانت معاها مهنة نادرة وخرجت من الزنزانة في المستوى 5، وبيعتقد والد شيا ان بنته هتخرج في المستوى الخامس هي كمان. في نفس الوقت لو بيسأل نفسه ايه مستوى لين مع مهنته المخفية، وبيشوف انه يقدر يزود مستواه، وبيكون في عد تنازلي لكل واحد مجرد ما بيدخلوا الزنزانة وبيخرجوا تلقائيا بعد 12 ساعة. وقتها والد شيا بيقول مهنة لين مستحضر ارواح، انا عمري ما شفت مهنة زي دي، مش متأكد من مدى قوتها. فبيقول له ان مهان اخت لين في اكاديمية شيا جانج وتقدر تساعد شيا وتهتم بيها في الاكاديمية. وبنرجع للين وبنشوف ان المسافة بينه وبين الهياكل العظمية حوالي 500 متر، فبكده بيقدر يحارب وهو واقف مكانه، وبالتالي بتقدر الهياكل العظمية دي انها تزود له مستواه حتى هو ثابت ما بيعملش اي حاجة. وبيعدي اكتر من 7 ساعات مش بيلاقي لين اي وحوش من المستوى الثامن، وفجأة بيتعرض لضربة قوية جدا، فبيستخدم لين مهارة تحويل الضرر، وهنا بيكون اللي وجه الضربة هي الشجرة الصياد، وحش من المستوى الثامن، وبتهاجم اي كائن حي بيحاول يقرب منها. وهنا قوة الهياكل العظمية بتكون زادت، فبيقدروا يقضوا على الشجرة، وبيفرح لين جدا لان في مئات من الاشجار الصياد جوه المنطقة دي، وبتهجم الهياكل وبيقضوا على الشجر واحدة ورا التانية. وعلى الناحية التانية بيتفاجئ المعلمين بحد خارج، وبيقولوا لازم يعبروا غابة وحوش المستوى الثامن علشان يقدروا يخرجوا، وبيستغربوا ان لسه الوقت ما عداش وفي حد خارج. طبعا كلنا عارفين ده مين، اكيد لين. وبيتفاجئ كل اللي موجود في المكان وبيسالوه انت ازاي خرجت؟ بيرد لين بكل ثقة وهدوء سهلة جدا، قتلتهم. فبيتفاجئ المدير له وبيستغرب ان ازاي لين قدر يوصل للمستوى السابع في اقل من 10 ساعات بس. وقتها لين بيقول ان في عدد قليل جدا من الوحوش في المستوى الثامن، انا مش فاهم مكان زي ده مفيش فيه كمية وحوش كتير ليه. فطبعا الكل واقف ومستغرب انت ازاي بتقول كده اصلا يا ابني. وزي ما انتم شايفين بيتكلم بكل غرور وبيقول لو في عدد كبير من الوحوش كنت وصلت للمستوى الثامن. في مكان بقى عايز اروحه، والمكان ده اسمه شهاي. المكان ده اكيد هعرف ازود قدراتي واخلي المستوى بتاعي يبقى ليفل
اعلى من الليفلات اللي انا وصلت لها النهارده. بنشوف اللي هو مصدوم وبيقول في نفسه انا اول مره في حياتي اشوف حد قدر ان يقتل كل الوحوش في زنزانه المبتدئين. طبعا ده حاجه مستحيله وحاجه محدش عملها قبل كده. الغريب طبعا ان قدر يعمل كل ده في اقل من 10 ساعات وما كملش حتى 10 ساعات. بس ازاي قدر يعمل كل ده؟ يا ترى هي دي قوه مستحضر الارواح؟ وهنا بيقول له هجهز لك تذكره السفر تقدر تستريح شويه وتستنى لحد ما باقي التلاميذ يخرجوا. في الوقت ده لين مش بيشغل باله بكل اللي بيقولوه. بتخرج شيا وبتكون واثقه في نفسها وانها وصلت للمستوى الخامس، المستوى القياسي لسجل زنزانه المبتدئين، وبتدور على لين وما تعرفش لسه انه خرج ووصل للمستوى السابع. فبتتصدم مجرد ما بتعرف انه خرج. وهنا والدها بيقول لها هو انت لسه بتتنافسي مع الولد ده؟ لو محتاجه مساعده اساعدك. بيعرفها ان لين خرج خلال 10 ساعات وقتل كل الوحوش من المستوى الثامن. فبتنصدم شيا وبتقول لنفسها انا وصلت لمنطقه الوحوش من المستوى السابع وما شفتش ولا وحش من المستوى الثامن، ولو كان في وحوش اكتر كان هيقدر يوصل للمستوى الثامن. في الوقت ده غاو بيكون مبهور ان لين وصل للمستوى السابع وبتوسل ياخده معاه. فبيوافق لين وبيستناه في اليوم الثاني. وقتها له بيبلغه انه رايح شيهاي. فبينصدم غاو وبيوصل لين تبادل امبراطوريه شينشا وبيحصل على الاذن. وبتنقسم صعوبه الزنزانات لصعوبه عاديه وصعوبه الكابوس والجحيم. صعوبه الكابوس اصعب بكتير من العاديه وصعب اجتيازها من غير فريق قوي. اما صعوبه الجحيم مش ممكن يتعامل معاها في الوقت الحالي. وبيروح لين علشان يدخل شيهاي. وقتها الحارس بيقول له ايه هي مهنه مستحضر الارواح دي؟ في نفس الوقت بيفكر ازاي اكاديميه تسمح لشخص من المستوى السابع يخرج من المدينه. وهنا الحارس بيقول له تم تفعيل وثيقه سفرك، تقدر تسافر بحريه حول مدن امبراطوريه شينشا. عشان كده لازم تخلي بالك كويس وخصوصا بالليل. لو قابلك اي مخاطر لازم ترجع علشان حياتك اهم. فبيشكره لين وبيدخل المدينه. بشوف لين ان الجدار اللي بيفصل الضواحي عن المدينه مش عادي لانه بيفصل بين عالمين مختلفين جدا. ومجرد ما بيدخل بيسمع صوت الوحوش لصوتها عالي جدا، حتى الهواء اللي منتشر في المكان ريحته كله دم. فجاه بيظهر الحارس من المستوى العاشر فبيستدعي لين هيكل عظمي محارب حديدي اسود اللي بيقدر يقضي عليه بضربه واحده بس. بعد كده بيستدعي مجموعه من الهياكل العظميه المحاربه وبيفكر انه بالطريقه دي كده يقدر يوصل للمستوى ال15 بسرعه جدا. وهنا لين بيقول لنفسه اخته وصلت للمستوى 16 قبل الاختبار الاخير، ازاي قدرت تعمل كده؟ وبيفتكر ان اخته كانت لطيفه جدا معاه فبيوعدها انه يدخل اكاديميه شيا جانج. بيوصل لين للمستوى العاشر لكن بيشوف ان التغيير في الصفات ما زادش قوي لكن روحه زادت عدد نقاطها. قالوا ان هيبقى في تعزيز كبير بعد الوصول للمستوى العاشر، فاكيد التعزيز الاكبر في صفه الروح. ما تخيلتش ابدا اني اوصل للمستوى العاشر بالسرعه دي بسبب موهبتي. وبتحول مستوى الهياكل العظميه من المستوى الحديدي الاسود للمستوى البرونزي وبقى عندهم مهاره غضب شديده ونشطه. وبيفكر لين مع نفسه ان بكده يقدر يحكم المنطقه بهياكله العظميه المحاربه البرونزيه ويقدر يقضي على الوحوش اللي موجوده في المنطقه كلها. لكن بيتفاجئ بضربه قويه جدا. وقتها لين بيستخدم مهارات نقل الضرر لكنه بيكون اتعرض للضرر فجاه وبيشوف بنت بتجري وبيقول ان اكيد عندها مهنه مغتال او مهنه رامي السهام. فمره واحده بيظهر 2 من رامي السهام بيطاردوا البنت. وهنا الاتنين دول بيسالوا لين عن البنت فبيتضايق لين جدا وبيقول لهم انتوا الاتنين ضربتوني بالاسهم بتاعتكم، اعتذروا لي الاول. وفورا بيعتذر واحد منهم. وهنا بيقولوا لنفسهم هم مستغربين ازاي حد زي لين اتصاب بسهمهم ولسه عايش لحد دلوقتي. لكن مجرد ما بيشوفوا المحارب العظمي بيعرفوا ان دي مهنه مستحضر الارواح او ملك الموت. وطبعا بيخافوا وبيمشوا. بعد كده بنشوف لين قاعد والهياكل العظميه المحاربه بتقوم بالواجب وبتاخر الوقت. وقتها لين بيقرر يفضل في المكان وبيحسب ان بناء على سرعه زياده مستواه الحالي يقدر يوصل للمستوى ال15 بكره. وبيكون مش متاكد اذا كان هيقدر يوصل للمستوى ال15 ولا لا. بعد الوصول للمستوى ال15 بتقل زياده السرعه كتير عن الاول فمش هيقدر يوصل للمستوى ال16. وهنا لين بيفكر ازاي اخته راقصه السيوف صاحبه المهن الاسطوريه وصلت للمستوى ده. وهنا بيفتكر زنزانه مناجم شيهاي اللي بتكون بصعوبه الكابوس اللي دخلتها علشان تحصل على نقاط خبره وخرجت مصابه بجروح شديده جدا. وقتها بيقرر لين يروح هناك. وطبعا القرار اللي هياخده ده قرار مجنون جدا. في اليوم التاني بتيجي البنت اللي متخفيه فبيتفاجئ لين. وهنا بتساله وبتقول له انت معاك اكل لاني جعانه جدا. مره واحده بيستخدموا تحليل المهارات عشان يفهموا مهارات بعض لكن لين مش بيقدر يشوف مهاراتها في الاول. بعد كده بتتفاجئ البنت دي اللي اسمها نينج ان بمهنه لين مستحضر الارواح او ملك الموت. وبتشوف انها مهنه غريبه في الوقت ده. نينج بتكون اخفت مهاراتها باستخدام شاره بتصد اي حد بيحاول يعرف مهاراتها. مهنتها هي مغتال ظل من المستوى 19. وقتها بيظهر الناس اللي كانوا بيطاردوا نينج فبتقرر تهرب لكن بيوجهوا ليها سهم رصد وده بيمنع الهدف من الاختفاء. وبيوجهوا السهم على لين كمان فبتعرض عليهم نينج ياخدوا المخطوطه المتوسطه ويسيبوهم يمشوا لكنهم بيرفضوا. هنا نينج بتطلب من لين يهرب وهي تحاربهم وبتقول له انت لسه في المستوى العاشر ومش لازم تجروا الحاجه زي دي. وبتقول له ما تقلقش انا مغتال ظل وبستغل ظلام الليل عشان اقدر اخرج من هنا. لكن لين بيشوف انهم اقوى منها وخصوصا مع سهم التحديد
اللي على راسها واللي هيمنعها من الاختفاء، وبيستعد التلاتة علشان يهجموا عليهم، وبيستخدم واحد فيهم مهارة الإنارة ودي بتطرد الظلام بعيد وبيزيد من قوته وبتعكس قدرة اختفاء المغتال. وقتها بتمسك نينج سيفها وبتقول لازم أعمل كل اللي أقدر عليه دلوقتي، وبيحاوطوهم التلاتة وبيوجهوا لهم ضربة نارية حارقة، وبتكون مهارة ساحر من المستوى ال20. بيستخدم واحد فيهم الخيوط الروحية وبيمسك رجل نينج، والتالت بيوجه الطاقة الثلاثية مع الضرر المضاعف 3 مرات لنينج، لكن لين بينقذها وبيستحضر الهياكل العظمية اللي بتوجه لهم مجموعة ضربات. وقتها بيتفاجئوا انهم في المستويات ال20 و21 ومش قادرين يقتلوا الهياكل العظمية اللي في المستوى ال10. وفجأة بيظهر جيش من الهياكل العظمية المحاربة البرونزية. بتتفاجئ نينج من قوتهم وان مهارة السحر ورامي السام من المستوى ال20 ما قدرتش تسبب لهم اي ضرر. وقتها واحد منهم بيستخدم درع علشان يحمي نفسه، لكن الهياكل العظمية بتكسره وبتهجم عليه. وفي نفس الوقت الفارس اللي ما بينهم بيستخدم الدفاع المطلق، ودي واحدة من المهارات الأساسية للفارس اللي بتسمح له لفترة زمنية صغيرة يستخدم دفاع قوي جدا. ويقدر فارس من المستوى ال20 يتحمل هجمات ساحر من المستوى ال40، لكن الفارس بيكون متوتر جدا من الهياكل، فبيستخدم لين الضربة الجامحة، ومع هجوم الهياكل العظمية بيقدروا يقضوا على الدفاع المطلق تماما. وبكده بيقدر لين يقضي عليهم التلاتة. ولما بيموت شخص محترف الأدوات اللي موجودة معاه في التخزين بيمتلكها القاتل اللي هو لين. هنا لين بيحصل على عصا كارمن السحرية من الرتبة البرونزية، بتزود مهارات الساحر بنسبة 50%. تاني حاجة بيحصل على قوس كارمن القتالي من الرتبة البرونزية، وبيزود قوة مهارات الدفاع بنسبة 5%. وكمان سيف من الرتبة الفرنسية واللي بيزود قوة مهارات الهجوم عنده بنسبة 5%. وهنا نينج بتقول له الأسلحة دي كلها موجودة في زنزانة كارمن، زنزانة خارج مدينة شهاي. فبيمتصهم لين بالتخزين المتنقل، وبيشوف ان هم ملهمش لازمة ويقدر يبيعهم وياخد فلوس أفضل. وبيلاقي من ضمن الحاجات اللي حصل عليها مخطوطة مهارة أولية، ودي بتساوي 10,000 عملة ذهبية قيمة جدا. فبيفكر لو هيستخدمها ولا هيبيعها. وهنا نينج بتقول له لو استخدمتها تقدر تتعلم مهارات جديدة، وهي مجرد مخطوطة مهارة أولية مش متقدمة، مش هتساوي كتير، فأكيد مش هتبيعها عشان خاطر الفلوس. فبيسألها لين ازاي استخدمها، فبتقول له ان مجرد ما بيقول استخدام هتشتغل. وقتها بيقول لين استخدام، لكن المخطوطة مش بتتفعل. فبيفكر لين انها اكيد محتاجة لطاقة روحية، وهنا بيدخل له طاقة روحية فبتتفاعل المخطوطة وبيحصل على مهارة انفجار الجثث. وهنا لين بيعرف انها مهارة كويسة جدا لان الجثث بتحتوي على الحياة، واول ما الجثة تنفجر تقدر تسبب تأثير تسلسلي وبالتالي هيتم تفجير باقي الجثث. وهنا لين بيقول بسبب موهبتي كل مهاراتي بقت مقدسة. بعد كده نينج بتديله مخطوطة المهارة المتوسطة كرد جميل لانه انقذها، ودي مخطوطة بتساوي مليون واغلى 100 مرة من مخطوطة المهارة الاولية. وبتفكر انهم كانوا بيطاردوها علشان خاطر المخطوطة دي، ودلوقتي هو خدها ببساطة. بعد كده بتحكي له انها اكتشفت صندوق مخفي من الصناديق اللي بتظهر عشوائيا، وكانت محظوظة انها اكتشفت واحد منهم، وقدرت من الصندوق ده تحصل على مخطوطة المهارة المتوسطة. لكن كانوا بيراقبوها وعايزين يسرقوها منها وفضلوا يطاردوها، لكنها حاولت تهرب، وبعد الجري لمدة يومين متواصلين فضلوا وراها ومش عايزين يسيبوها خالص عشان طبعا خاطر المخطوطة. نينج بتقول لنفسها ان بمهارة لين دي يقدر يدخل اي جامعة، وازاي شخص من المستوى العاشر بيقتل المحترفين من المستوى ال20 بسهولة جدا. وبتقول لو دخلت جامعة شيا جانج افتكر تروح برج شنشا اللي هناك، كل انجاز هيديك ضعف المكافآت، علشان كده لازم تنجز اكبر عدد ممكن من الطوابق، وبالطريقة دي هتحصل على نقاط كتير ونقاط بتساوي العملات الذهبية، غير ان في معهد تعليمي خاص بالانشاء تقدر تروح هناك. بعد كده بتنام نينج، وفي الوقت ده لين بيقوم بالتأمل وبيستعد طاقته الروحية. بعد كده بتصحى نينج وبتكون جعانة وبتاكل، بتقرر تروح تزود مستواها وبتقول له وانت كمان زود مستواك بسرعة عشان نقدر نزود مستوياتنا مع بعض المرة الجاية. في الوقت ده لين بيجرب المهارة الجديدة وبيفجر الجثث، فبيكون تأثيرها قوي جدا لدرجة انها بتعمل حفرة في الارض. وهنا لين بيقول واضح انها مهارة مقدسة دلوقتي، وبطريقتها دي لما تنفجر في الهواء هيكون التأثير اقوى. هجربها في زنزانة منجم شهاي. وبيوصل لمدخل المنجم، وهناك بيشوف الفرق بتجمع كل المهن عشان تستعد لدخول المنجم. وهنا لين قدامه خيارين، يا اما يختار صعوبة المنجم اذا كانت عادية او كابوس. فطبعا بطلنا لين بيختار صعوبة الكابوس اللي بتحتاج على الاقل 5 اشخاص. في الوقت ده بيتفاجئ الكل ان لين عايز يدخل لوحده، وبيطلبوا منه ينضم ليهم. وقتها لين بيستخدم الشارة اللي اديتها له نانج عشان يخفي بها مهاراته، وبيرفض ينضم ليهم وبيدخل لوحده. فبيتفاجئ الكل وبيقولوا خلينا نستنى ونشوف اذا كان هيخرج عايش ولا لا. وداخل زنزانة المنجم بيشم لين ريحة قوية جدا، ودي ريحة الدم، وبيكون واقف في دايرة، ومجرد ما بيخرج منها الوحوش هتكتشفه على طول. وبنشوف ان الوحش ده مستنيه، والوحش ده قوي جدا. نرجع لين وبيستخدم محاربين الهياكل وبيقاتل بيهم الوحوش، بيقدر يوصل للمستوى ال11، ومع التخطي للمستوى العاشر بتزيد قوته والتعزيزات الخاصة بمحاربين الهياكل. مع كل ده بيفكر لين ازاي ممكن يوصل للمستوى 16 باسرع وقت ممكن. وفجأة بيظهر وحش ملك الذئاب قدام لين. في اللحظة دي بقى لين مش بيهمه قوة الوحش الضخم ده، واللي هي اكبر بكتير من قوة محاربينه الهياكل. وفعلا بعد وقت قصير من القتال بين الوحش الضخم ومحاربين لين الهياكل بيخاف ملك الذئب وبيهرب بسرعة. لكن بيحصل اللي ما بيتوقعوش لين، هو ان ملك الذئاب بيرجع ومعاه ذئاب كتير جدا.
في الوقت ده لين بيشجع نفسه وبيقول انا ساحر واقدر اعمل اي حاجه، وعلى طول بيستخدم لين سحره وبيقدر انه يفجر ملك الذئاب وكل اللي معاه. بعد كده بيكمل لين في طريقه وهو بيحلم بوصوله للمستوى 16 ودخوله الجامعه مع اخته، وبيفضل ماشي لحد لما بيقابل وحوش العفاريت وبيقدر يقتلهم كلهم الا الملك بتاعهم. وهنا بقى بيستخدم لين قوه شعلة الروح وكل المهارات اللي عنده وبيقدر يقتل ملك العفريت بسهوله، وكمان بياخد منه جوهرته وبيوصل للمستوى ال 12. بعد كده بيقرر لين انه يخرج من الزنزانه وبيروح يتامل ويشوف نقاط ضعفه علشان يعالجها. بعدها بيرجع تاني وبيتفاجئ بان رجال نقابه السلاله مستوليين على المكان، بيمنعوا اي حد يدخل الزنزانه وبيقتلوا اللي بيفكر يقف قدامهم بحجه ان رئيسهم شاو جوه الزنزانه. باللحظه دي بيصر لين انه يدخل رغم كل التهديد ده، طبعا اللي بيعمله ده جنون حرفيا، وبيستخدم لين محاربينه الهياكل وبيقدر انه يقضي على كل رجال نقابه السلاله واحد ورا التاني وبيمحي اجسامهم كلها، وبعدها بيدخل الزنزانه بكل قوه. لسه خلاص بيدخل الزنزانه فبتظهر شيا اللي دايما بتنافسه بتكون وصلت للمستوى العاشر، وقتها شيا بتفكر تتحدى لين وتدخل منجم شهاي، وهنا بتفهم انه الوحيد اللي في المكان اللي يقدر يستدعي الهياكل لانه مستحضر ارواح. وهنا شيا بتقول لنفسها انا كمان ساحره عناصر نادره وسهل ان الاقي فرقه مش هخسر قدامه. بعد 40 دقيقه بيزيد مستوى لانه بيوصل عدد الهياكل ل 72، وعشان قتل زعيم العفاريت بيقدر انه يحصل على سلاح من المستوى البرونزي وقوس قلب وحشي من المستوى المنخفض. بيوصل لين للمستوى 13 وبيقتل ملك العفاريت الثاني. بيحصل على سلجان ملك العفاريت البرونزي، بيوصل للمستوى ال 14 وعدد الهياكل بيوصل ل 76 هيكل عظمي. وبعد انتهاء الزنزانه بتظهر شيا وبتساله عن مستواه فبقول لها المستوى 14. وقتها بتنصدم شيا وبتقول بالسرعه دي. هنا شيا بتقول لنفسها انا فرقتي تعبانه جدا بعد انجاز الزنزانه مرتين، والمستوى ال 11 حتى لو كان بامكانك انهاء الزنزانه لوحدك مستحيل بالسرعه دي. بتتضايق ان الفرق ما بينهم بيزيد وبتقول له مش هسيب نفسي اخسر قدامك. وبتدخل شيا الزنزانه مره ثالثه وبتسال عن فرقه تدخل معاها، وبتستمر في دخول الزنزانه مره ورا مره وبتوصل للمستوى ال 12 لحد ما بتكون منهكه جدا. بتكون غضبانه جدا وبتتضايق على لين اللي بيكون قاعد يتابعها وبتقول له انت لسه عندك الشجاعه بعد ما ضغط عليا كل السنين دي؟ اكيد دلوقتي مش هخسر وهدخل اكاديميه شيا جانج. وقتها لين بيقول لها يبقى لازم تجتازي صعوبه الكابوس ساعتها هيزداد مستواكي. فبتقول له صعب النخبه في مستوى الكابوس، عشان بعدها بيدوروا على محترفين من مستوى ال 17 ومش هيرضوا ياخدوا المستوى ال 12 معاه، ومش هقدر انجز الا الصعوبه العاديه، ولو اشتغلت بمجهود اكبر واشتغلت على نفسي اكتر المستوى ال 15 مش هيكون مستحيل. وقتها لين بيقول لها ان الزنزانه لها وقت محدد، فبتوريه شيا تميمه المده الزمنيه ودي بتسمح بتقليل المده الزمنيه ومجرد دخول المهمات، بيكون اللي اداها لها باباها وهي غاليه جدا. وقتها لين بيعرض عليها تدخل معاه وهيضمن لها توصل للمستوى ال 15 من غير ما تعمل اي حاجه، وفي المقابل هتشاركوا شيا بتميمه الوقت وبيستريح الاثنين عشان يستعيدوا طاقتهم الروحيه. بعد ساعتين بيستعد لدخول الزنزانه وبيختار لين صعوبه الكابوس بيكون فيها الوحوش من المستوى 14. وهنا شيا بتفكر ان لين اختارها بالغلط وبتقول لنفسها طب انا امشي ولا اعمل ايه، بس بتخاف ان لين يتريق عليها. فجاه بيظهر ملك الذئاب في مستوى الكابوس وحجمه ضعف الذئب اللي في الصعوبه العاديه، فبيستخدم لين انفجار الجثث وفجاه بيزيد عدد نقاط خبره شيا بسرعه كبيره جدا. وبتتفاجئ شيا ان ملك الذئاب مات بخبطه واحده بس. وهنا بتقول زعيم الوحوش اللي بيحتاج 20 دقيقه علشان مجموعه كامله مكونه من 3 اشخاص يقتلوه انت قتلته بضربه واحده بس. بعد ما عدى ال 10 دقايق وخلاص هيوصلوا للزعيم الاخير للزنزانه هنا بتنصدم وبتقول له ازاي انا كنت مع فرقه تعبانه قبل كده والموضوع خد مننا اكتر من ساعه عشان نوصل لهنا، وازاي السرعه دي كلها والانجاز ده كله. مش بس كده كمان ده لين بيقتل الزعيم النائي بسرعه جدا بيوصل للمستوى ال 15 وشيا بتوصل للمستوى ال 14. وهنا بتتوتر شيا وبتقول لنفسها الفجوه اللي ما بيننا زادت تاني. بعد كده بيبلغ النظام لين انه قتل ملك العفاريت وحصل على سلاح من المستوى البرونزي وهو السيف الطويل لملك العفاريت، وحصل على قلب وحش من مستوى منخفض. فبتتضايق شيا جدا انه طلع سيف طويل مش عصايه سحريه. وقتها لين بيسالها لو عايزه عصايه، بترد شيا وبتقول له عصا ملك العفاريت هي السلاح الافضل للصحراء من مستويات اللي بتقل عن 20، رغم ان اقدر احصل عليه من السوق بس انا فعلا مش عايزه اطلب فلوس من والدي. هنا لين بيقرر ان يديها عصا ملك العفاريت السحريه، فبتتفاجئ شيا وبتقول هو انت مش هتستخدمها؟ فبيرد لين وبيقول لها انا مش من معجبين العصا السحريه، مع الكتاب السحري لملك العفاريت. وهنا شيا بتتفاجئ وبتقول لنفسها ده لحد دلوقتي ما استخدمش الكتاب السحري، امال المهارات اللي عنده دي كان بيقدمها منين؟ في نفس الوقت لين بيفكر ان زي ما اتوقع بالظبط قتل الوحوش اسرع بكتير بالنسبه له. وبعد كده انفجار الجثث، ورغم من نقاط الخبره بتنقسم بينه وبين شيا بس باداه شيا هيقدر يوصل للمستوى 16 وينهي الزنزانه 5 مرات كمان، وهيزود مساحه استدعاء الهياكل الى 150، وبيكون معاه كتاب السحر لملك العفاريت ورداء المعرفه. طبعا كل المرات دي هتفرق معاه جدا. بعد كده لين بيعتذر لزعيم العفاريت، فبتستغرب شيا وبتقول له هو في حد بيعتذر لوحش زعيم؟ هم اتواجدوا في الزنزانات علشان يتقتلوا. بتبدا تحس ان لين لطيف جدا. بعد كده بيجي الوقت علشان يخرجوا من الزنزانه وبيدخلوا للمره الثالثه والرابعه والخامسه، وبكده بينهوا استخدام التميمه وفاضل يوم واحد بس للاختبار، ورغم كده عندهم القوه الكافيه علشان ينجزوا الزنزانه مرتين كمان. وانا شيا بتقول لو قدرت توصل للمستوى ال 15 اكيد هدخل اكاديميه شيا جانج، وانت لسه عايز تزود مستواك تحب تحصل على لقب بطل
مقاطعه وبيستغرب لين وبيقول لها اكيد. فبتقول له شيا بطل المقاطعه بيقدر يحصل على حفنه من النقاط وبتكون مفيده جدا لما بيجي يدخل اكاديميه شيا جانج، وبتحصل على فرصه لدخول اكاديميه شوانج شين. لكن لين مش بيكون عارف عن الاكاديميه دي، وهنا شيا بتقول له سمعت من والدي ان اكاديميه شوانج شين الاكاديميه الافضل في امبراطوريه شينج شيا، وان كانت امبراطوريه شيا جانج معروفه بقبولها للنخبه، بس في اكاديميه شوانج شينج معروفه انها ما بتقبلش الا نخبه النخبه. سمعت ان الكبير سوا شيان هو الشخص الوحيد اللي من مدينه شهاي كلها اللي قدر يدخلها. انا عندي شعور واحساس كبير جدا انك تقدر تدخل الاكاديميه دي. ساعتها المدير له مش هينام من كتر الحماس. في نفس الوقت شيا بتقول لنفسها انا ما شفتش في حياتي حد بينجز الزنزانات زيه، ده تخطى اكتر من احلام الجامعه. لو ما قدرش يدخل اكاديميه شوانج شين فمين اللي هيقدر يدخلها؟ وقتها لين بيقول لنفسه طالما اختي موجوده في اكاديميه شيا جانج فانا اكيد لازم ادخل هناك الاول، واكاديميه شوانج شين ممكن احاول ادخلها لو جت الفرصه في المستقبل. فجاه بيشوف غاو وبيكون وصل للمستوى ال11. في الوقت ده شيا بتقول للاسف رغم انه فارس بس مستواه منخفض جدا عشان يتحمل ضربات الوحوش، لازم يكون في المستوى ال13 على الاقل عشان ينضم الفرقه وينجز زنزانات في الصعوبه العاديه. وقتها غاو بيطلب من الفرقه يضموه لكن الكل بيرفض، فبيقول لين تعالى معانا. وبعد كده بنشوف زعيم نقابه شين شيا بيزعق لتلميذه وبيقول له مين اللي قالك تقفل الزنزانه؟ انت فاكر ان امبراطوريه شين شيا واتحاد المهن هيقعدوا مكانهم من غير ما يعملوا اي حاجه بخصوص الموضوع ده؟ لو انت عايز تموت فعلا ما تجرش النقابه معاك للهلاك، اقعد في النقابه الكام يوم الجايين دول، وما انك في المستوى 16 استنى لحد لما يجي وقت الاختبارات. فبيسالوا التلميذ عن تشاو جه والباقيين، فبيرد الرئيس وبيقول له انا بعت حد يحقق في الموضوع علشان كده ما تقلقش، خلينا نشوف مين اللي عنده الجرأه ان يلعب مع نقابتي، وقتل كل العدد ده من الاشخاص. بعد كده بنرجع للين وبينده على غاو، فبيتفاجئ غاو ان لين وشيا مع بعض. بيبدا يرخم على شيا وبتقول له ان مفيش حاجه بينهم وما تدورش على فرقه بعد كده، تعالى معانا عشان ننهي المده الزمنيه لدخول الزنزانه من جديد، واحنا اكيد هنوصلك للمستوى ال12 قبل الاختبار. منصدم غاو وبيعيط من كتر الفرحه، بيقول انتوا الاثنين هتنقذوني والاكاديميه اللي عايز اروحها محتاجه المستوى ال12، وبيقدم لهم كل الاحترام وبينحني. في اللحظه دي شيا بتقول له خليك كويس ومحترم واسمع الكلام، فبيقعد غاو انه يسمع الكلام وبيستمر غاو في مضايقه شيا. وفي اللحظه دي شيا بتوجه له كره ناريه وبتقول انت مزعج جدا وتستحق ده. وبعد 10 ساعات بيستعدوا عشان يدخلوا الزنزانه وبيختاروا صعوبه الكابوس، وبيفاجئ غاو وبيسالهم ليه اخترتوا الصعوبه دي. وقتها شيا بتقول له ما تسالش كتير انت بس تعالى ورانا بهدوء. ومجرد ما بيدخلوا بينصدم غاو بقوه الوحوش. وقتها شيا بتقول لنفسها اخيرا واضح ان مش انا لوحدي اللي كان عندي رده الفعل دي. بعد كده بنشوف غاو ماشي ورا شيا بيكون خايف وبيفكر انه هيموت لو اتخدش، لكن لين بيقود الموقف وبيستخدم مهاره تفجير الجثث وبيقدر انه يقتل زعيم صعوبه الكابوس. فبيتفاجئ غاو وبيقول ازاي مات ببساطه كده، ده فرقه مكونه من 10 اشخاص بيلاقوا صعوبه بس عشان يقتلوه. وقتها غاو بيمسك رجلين لين وبيترجى ياخده معاه لانجاز زنزانه تانية في المستقبل. وقتها شيا بتقول له اتصرف كفارس وخلي عندك احترام شويه. فبرد غاو وبيقول لها انا لو اتصرفت كفارس والزعيم موجود ايه اللي ممكن يحصل؟ مش هيحصل حاجه. في الوقت ده لين بيكون مع نفسه وبيفكر ان الزنزانه التانية هيقدر يوصل للمستوى ال16 وهتوصل شيا للمستوى ال15 وغاو للمستوى ال12. بعد كده هيجي دور الاختبار. بعد كده بنشوف المدير له قدام بوابه الزنزانه مستني خروج التلاميذ، وبيكون واقف معاه 2 من عواجيز المدرسه وبيسالوه عن عباقره المدرسه. فبرد عليهم لين وشيا هيعملوا اختبار اكاديميه شيا جانج، اللي هيوصل للمستوى 15 هيبقى عنده فرصه، واللي هيوصل للمستوى 16 اكيد هيدخلوا. صعب الوصول للمستوى ال15 بس شبه مستحيل الوصول للمستوى 16 باستثناء سو واخت لين، محدش وصل للمستوى 16 ابدا قبل كده. وقتها لو بيفكر ان واحد منهم اخو موياهو والتانيه فخر عائله شيا، وبيبدا التلاميذ يخرجوا وبيكون اعلى مستوى وصلوا له مستوى 13. في نفس الوقت لو بيكون متوتر جدا وبيقول لنفسه مفيش حد ظهر في المستوى ال14 لحد دلوقتي، لسه شيا ولين وغاو ما خرجوش، يا ترى في حاجه حصلت لهم جوه؟ فاخيرا بيخرجوا الثلاثه وشفناهم راجعين بكل امان وسلام. يا ترى وصلوا لاي مستوى؟ بيكون غاو وصل للمستوى ال12 وشيا للمستوى ال15. فبيتفاجئ العواجيز وبيقول البنت دي وصلت للمستوى ال15. فبرد له بيقول بالمعدل ده فرصتها كبيره تروح اكاديميه شيا جانج. وبيدخل لين دخلته الجباره وبيكون وصل للمستوى 16 اخيرا. فالكل طبعا بيتصدم انه اعلى من شيا، بيقول ازاي قدر يرتفع بالسرعه دي؟ واضح انهم كانوا بيخلصوا على كل الزنزانات حرفيا من غير ما حد فيهم يقف. غاو معاه درع يانج وشيا معاها عصا، ودي كلها اغراض ما يقدروش يحصلوا عليها الا من الغيلان، معدلات الحصول عليها منخفضه جدا. وقتها لو بيكون مبسوط جدا منهم وبيقول لهم الوقت متاخر استريحوا النهارده، بكره هنروح لمكان الامتحان. في الوقت ده لين بيفكر ان اخيرا وصل للمستوى 16 وبيقول انا واثق ان هدخل اكاديميه شيا الاول واكمل طريق الالتحاق باكاديميه شين. في اليوم الثاني بنشوف ان لين استعاد طاقته الروحيه وعنده 100 هيكل عظمي. في الوقت ده بيستعد لين وغاو عشان يبداوا الاختبارات الاكاديميه. وقتها شيا بتقول له نتقابل في اكاديميه شيا، فبرد لين وبيقول لها اكيد. بعد كده المدير لو بيديهم حجر التنقل وبيستخدموا روحهم لتفعيله والانتقال لاي مكان، وبيكون مكان الامتحان هي مقاطعه جينج نينج. وهنا لين بيفكر ان في اكتر من 10,000 شخص هيمتحنوا، وفي برج الامتحان بيشرحوا لهم قواعد الامتحان وبيوزعوا الكل في اماكن مختلفه بناء على فئاتهم، وهيكون في صعوبات العاديه والكابوس والجحيم، والنقاط اهم من المال طبعا، ومسموح استخدام
باستخدام المعدات الموجوده معاهم في مساحه التخزين، ومش مسموح باستخدام اي معدات تانية، وبيطلبوا من الكل يقفوا في الصف عشان يدخلوا الامتحان. هنا لين بيشوف ان برج المحاكمه زي الزنزانات، وبيتابعهم الفئه الجديده اللي قالت عنها الاكاديميه الاولى واسمهم نيكرومانسي. هم شبه فئه المستدعي من الفئات النادره. بيظهر لين مستدعي الذئب المتوحش وقدامه 3 دقائق بس، فبيستخدم لين روح اللعب وبضربه قويه جدا بيقدر انه يقضي عليه في جزء من الثانيه، فبنصدم المراقبين كلهم. وفي غرفه المراقبه في برج الاختبار بنشوف نانج شوان فينغ، واحد من الممتحنين الرئيسيين جاي يشوف التخصص الجديد لهم. وفي الوقت ده بيتسائل ايه اللي المفروض يعمله مع لين اللي قدر يقتل الوحش فورا ومش هيقدروا يحكموا عليه. وقتها السيد نينج بيقول ده مستحضر ارواح ازاي؟ صعوبه المهنه النادره ما كانتش قادره تختبر قوته، اعملوها مره تانية بصعوبه المهنه الاسطوريه. وقتها السيد نينج بيكون معجب جدا بلين. وقتها النظام بيبلغه ان لازم يدخل الاختبار مره تانية ويقتل ذئب بشري ساحر من المستوى ال20، فبيقتلوا لين فورا. فبينصدم الكل وبيشوف ان مهنه لين بمستوى المهنه الاسطوريه. في نفس الوقت السيد نينج بيكون مبسوط وبيقول لهم مفيش داعي للاختبار اكتر من كده، دخلوه للجوله الثانيه. فبيعلنوا النتائج وبيكون نتيجه لين 100% لكن شيا 40. فبتتفاجئ شيا وبتقول لنفسها ازاي حصل على المركز الاول وفي جزء من الثانيه، مش هستسلم برضه. وطبعا الكل بينصدم من قوه لين الجباره اللي عنده دي. في الجوله الثانيه بيبداوا يختاروا صعوبه الامتحان وبتكون اصعب. وقت الاختبار 30 دقيقه وقدامهم 3 اختيارات، يا اما وحش عادي او وحش كابوس او وحش جحيم. وقتها لين بيفكر ان كان قبل كده بيتنافسوا على مين اللي يقدر يقتل وحوش اكتر خلال 30 ثانيه. في نفس الوقت وانج محارب الغضب من المستوى 16 بيشوف ان قتل وحش من المستوى الجحيم بيساوي قتل 5 وحوش عاديه، وبكده حتى لو لين حصل على المركز الاول في الجوله الاولى يقدر يتفوق في الجوله الثانيه. ونرجع لشيا وبتفكر ان سحرة العناصر مش كويسين في القتال قريب المدى الفردي صاحب الصعوبه العاليه، بس يقدروا يفوزوا ضد الاعداء الكبيره. في نفس الوقت في غرفه المراقبه بيشوف ان محارب الغضب اختصاصهم قوي جدا حتى بين المهن النادره، واكيد هيقدروا يحصلوا على نتائج كويسه في الجوله دي. وساحة العناصر يقدروا يسيبوا ضرر ممتاز بس مش كويسين في القتال المباشر، فلازم يختاروا الصعوبه العاديه. والغواص اختصاص نادر من الفئه المختلين واقوياء جدا في القتال القريب، ويقدروا يختاروا صعوبه الكابوس. وبيسالوا بعض مستحضر الارواح المفروض يختار ايه منهم. في الوقت ده لين بيختار صعوبه الجحيم، وهنا لو بيكون فخور بتلاميذه. وبنرجع للين بيواجه ذئب بشري محارب من فئه النخبه في المستوى 13. وقتها لين بيشوف انه ضعيف جدا لكن ده منطقي لان الوحش لو قوي جدا هتقضي عليه التلاميذ. وبيستدعي لين الهياكل العظميه المحاربه من المستوى 16 فبتقضي هي عليه. وقتها لين بيقول هيظهر الوحش اللي بعد كده بعد 5 دقايق، هيكلين عظميين كفايه. وقتها بينصدم الكل وبيشوفوا ان وحش لين اللي استدعاه قوي جدا بالنسبه للوحوش اللي بيقابلهم اللي بيتم استدعائهم من الفئات المستدعيه، وبيقولوا اكيد الفئه دي جديده واقوى من كانوا متخيلين. في نفس الوقت وانج بيبذل كل جهده من غير ما يحطه في الاعتبار، بتكون شيا سبقته. نرجع لين اللي في الروقان وبيقعد يستريح خلال الاختبار، وبيشوف الكل ان دي اول مره تحصل في التاريخ، وبتساله لو الاختبار سهل جدا بالنسبه له للدرجات دي. وقتها السيد نينج بيقول الشاب ده مثير جدا للاهتمام. وقتها بنشوف وانج منهمك جدا وبيقول اخيرا قدرت اقتل 50 وحش بصعوبه الجحيم، والموضوع ما كانش سهل ابدا المره دي، اكيد هوصل للمركز الاول. وبتنتهي الجوله وبيصطفي التلاميذ للنص، وبيكون اول واحد هو لين بمعدل 1605 نقطه، لكن وانج 265 نقطه بس، وشيا 270 نقطه، وزو 470 نقطه. فبينصدم وانج وبيقول ده مستحيل، ازاي رصيده عالي قوي كده للدرجات دي؟ بمعدل ظهور وحش كل 5 ثواني و12 وحش في الدقيقه كحد اقصى، وكل وحش بيدي 5 نقاط، يعني الحد الاقصى في 30 دقيقه 1800 ورصيده 1605، يعني قدر يقتل 3100. انا مش فاهم ازاي ده حصل، واكيد طبعا احنا بناخد وقت كبير جدا عشان نقدر نقتل وحش واحد، هو ازاي قدر يقتل كل الوحوش دي كلها؟ في اللحظه دي بنشوف لو بيتفاخر ان لين تلميذ قوي جدا، بيقول الكل ان سو الموهوب المذل من سنين كان حصل على 700 نقطه بس في الجوله دي، لكن لين قدر يحصل على اكتر من 1600 نقطه. بيبدا الاختبار الثالث وبيختار لين صعوبه الجحيم، بيشوف ان القتال فردي المره دي، بيواجه الذئب البشري القائد بمهاره تقطيع الرياح الجامحه. وقتها لين بيشوف ان مش ممكن يتقارن بنخبه الوحوش مناجم شهاي وان مستواه اقل كتير من مستوى الجحيم. وقتها زو وانج وشيا بيقاتلوا بكل قوه، لكن لين بيقدر يقتل فورا. فبيشوف المراقبين ان لين تجاوز الحدود تاني. وقتها بيشوف انه لازم يستنوا للجوله الخامسه عشان يشوفوا اذا كان فعلا هيكون بطل المقاطعه، وبرضه بيتصدر لين الجوله الرابعه وبتكون اكتر صعوبه وخطوره. وهنا النظام بيبلغهم ان كده يقدروا يدخلوا الاكاديميات الافضل في الامبراطوريه ويقدروا ينسحبوا، لكن محدش بينسحب. فبيبلغوهم انهم هيواجهوا موجات مش هجمات الوحوش، ويبقى في 10 وحوش في كل موجه. تظهر الموجه الثانيه بغض النظر عن الموجه الاولانيه، وفي اخر موجه هتكون من مستوى الزعيم، وكل وحش هيديهم 10 نقاط. وقتها بيستنوا يشوفوا لين هيتصرف ازاي، لكن السيد نينج بيشوف انها مش هتمثل اي تحدي بالنسبه لين، وبيستدعي لين 3 وحوش قومي، وبيشوف ان الاختبار برضه ما يجيش حاجه جنب اللي عدى بيه. في نفس الوقت التلاميذ بيواجهوه بكل صعوبه. وقتها الكل بيشكر في لين وبيشوف انه مذهل. وهنا لين بيكون عمال ياكل ومشغل الهياكل العظميه، وبتنهي الجوله. بتصدر لين القائمه مره تانية، وبيجوا وقت الاختبار الخامس وبيبلغوهم انهم هيواجهوا وحوش ومستوى النخبه والقاده والزعماء كمان. وكل ما زادت سرعه قتلهم للوحوش زادت سرعه ظهورهم، والمرشحين بس هم اللي يقدروا يشوفوا النتائج ويستخدموا اي بطاقات. وبيواجهوا رجال السحال الغاضبه من المستوى ال15
فبيستخدم لين تفجير الجثث وبيرتفع عدد نقاطه وبين المرحله الاولى. بيشوف هنا ان لين بيستخدم مهاره تفجير الجثث وبيرتفع عدد نقاطه وبين المرحله الاولى في لحظه. بعد كده الجثث بتختفي، فبيستخدم لين 9 هياكل عظميه عشان يجذب انتباه الوحوش. في نفس اللحظه بيستخدم انفجار الجثث فجاه، فبيظهر سحره الرجال السحال الغاضبه، فبيستخدم لين تفجير الجثث وبينصدم الكل وبيشوفوا ان لين عنده هجمات روحيه قويه جدا وكمان بعيده المدى. بعد كده فجاه بيظهر روماو محاربي رجال السحال الغاضبه، وطبعا دول اقوى بكتير من اللي فاتوا. في الوقت ده لين بيقول لنفسه في حوالي 40 وحش منتشرين في كل مكان حواليا، وارتفع مستوى الوحوش واتضاعفت كمان اعدادهم. بالنظر لمستوى الصعوبه دلوقتي اصحاب الفئه الثانيه هيعانوا عشان يكملوا المرحله الثانيه، غير انهم هياخدوا وقت طويل جدا، بس ده مش معايا. في نفس الوقت في غرفه المراقبه بيشوفوا ان مفيش الا فئه واحده بس طول قرن كامل من التاريخ اختبارات شاشن اللي قدروا يتجاوزوا المرحله الثالثه بعد القتل. بيشوف ان لين عنده فرصه كبيره عشان يحقق الانجاز ده، لو كده هيبقى خبر سار جدا للبشريه، وهيبقى في عبقري قدر يصحي موهبته بعد فتره صغيره جدا من ايقاظ فئته، وكمان يقدر يصحي موهبه تانية بمرور الزمن واجتماع الفئات مع المواهب. بتبقى حاجه نادره جدا، ونسبه حصول واحد منهم على موهبتين منخفضه جدا. وبتسالوا يا ترى لين هيبقى محظوظ بالحاجه دي ولا لا؟ نرجع للين وبيوصل عدد نقاطه ل 34605، فبنصدم الكل ان لين دخل المرحله الثانيه من الجوله الخامسه ويحصل على 100 نقطه مقابل قتل كل وحش. وفي شيا جانج عاصمه امبراطوريه شينشيا بنشوف الموقع الحقيقي لبرج المحاكمات، واحد من الابراج السماويه الثلاثه لامبراطوريه شينشيا. وهنا قطاع الهويه بيشم هجوم مفاجئ على البرج، فبيتفاجئ الكل انهم بيستخدموا شياطين فائقه وهدفهم هو قتل التلاميذ، وبيتسللوا جوه البرج وبينتشروا في كل المكان وبيلوثوا المكان بطاقتهم، وبتكون ارضيه البرج ماخوذه من تربه الهويه، وده بيخليها ملائمه جدا ليهم. وقتها بنشوف باي خبير رفيع المستوى من امبراطوريه شينشيا بيشوف ان اصلاح البرج هياخد منهم وقت كبير جدا. وفي البرج فجاه لين بيتسائل ليه الوحوش اختفت. في اللحظه دي بتظهر شيا وبتسال لين ايه اللي بيحصل وليه الممتحنين بيقابلوا بعض، وده بيكون سببه ان جزء من البرج اتدمر. في الوقت ده شيا بتقول له انا كنت بقتل الوحوش لكنهم فجاه اختفوا، يا ترى ايه اللي بيحصل؟ فبرد لين وبيقول لها مش عارف. في نفس الوقت وانج بيكون مصدوم، وفجاه بيظهر باي العظيم، فبتتفاجئ شيا وبتقول باي العظيم ايه اللي جاب باي العظيم هنا؟ في نفس الوقت السيد نينج بيقول ليه باي العظيم ظهر؟ اكيد في حاجه حصلت في برج المحاكمه. بعد كده بنشوف باي بيبلغهم ان الوحوش تسللوا لبعد زنزانه القتل وهدفهم التلاميذ، وانهم يبذلوا اقصى جهدهم علشان يصلحوا الخلل، وده هيستغرق منهم ساعه. فبتتفاجئ شيا وبيكون عندها كتير من التساؤلات. وقتها باي بيكمل وبيقول عشان كده لازم تحموا نفسكم خلال الساعه دي من وحوش الهويه اللي هيهجموا عليكم بكل الطرق الممكنه، لكني مؤمن ان قوه الهويه مش هتقدر تعمل اي حاجه ليكم طول ما هتتحدوا مع بعض. وحوش الهويه مش هتاثر عليكم، احنا ما بنخافش من الموت اثناء القتال، فمش لازم تخافوا من الموت ابدا اثناء القتال. وبعد ما شفنا برج المحاكمه بيتعرض لهجوم شياطين الهويه واتدمروا جزء منه وسببوا خلل في الاختبار، وعرفنا ان هدف شياطين الهويه هم التلاميذ عشان يقضوا على العباقره اللي في المرحله الخامسه من الاختبار ويمنعوا ولاده اي عبقري جديد في امبراطوريه شينشيا. وقتها العظيم باي بلغ التلاميذ ان شياطين الهويه هيهاجموهم ولازم يتحدوا علشان يقدروا عليهم، وان واثق انهم قدها. وقتها الكل بيهتف معاه وبيشجعوا بعض. في الوقت ده لين بيقول لنفسه اضعف الوحوش في الهويه مستواه في المستوى ال70، لكن باي العظيم قال ان احنا نقدر نقتلهم، معناه ان المتسللين مش اقوياء. في نفس الوقت في غرفه المراقبه بيشوفوا ان دي حاجه عمرها ما حصلت في الاختبار، وان هدف شياطين الهويه التخلص من العباقره واللي بيحاولوا يوصلوا للمرحله الخامسه قبل نموهم، وانهم ما قدروش يصدوهم بشكل مناسب، والمره دي هيستهدفوا الطلاب كل سنه. وقتها السيد نينج بيقول لهم بطلوا كلام وقولوا كل اللي بره ما يلاقوش ويثقوا في العظيم باي، وانتوا كمان لازم يكون عندكم ثقه بالعظيم باي. وبيظهر قمر الهويه وكمان بيظهر ملك الشياطين، فبتبدا شياطين الهويه في الظهور. وهنا ملك الشياطين بيقول لهم للاسف هتموتوا هنا، لحظه واحده اكتر من كفايه عشان نذبحكم كلكم وندوق طعم جثتكم. في اللحظه دي بيظهر محارب السحال الغاضبه ملوث بقوه الهويه من المستوى 19، فبيتفاجئ التلاميذ وبيفتكروا ان في حد للمستوى في البرج، فمفيش داعي انهم يخافوا من شياطين الهويه. وهنا لين بيشوف ان كلهم في مستوى النخبه متطورين. وقتها شيا بتسال لين ايه اللي المفروض يعملوه، فبيرد لين وبيقول لها الموضوع مزعج بس احنا نقدر نسيطر على الوضع. وبيفكر ان نخبه المتطورين شبه اللي قبلهم في الزنزانه وانهم اتحولوا بفعل طاقه الهويه، وبتسال لو كده هيحصل على نقاط خبره بقتلهم ولا لا. وقتها الكل بيستعد، وهنا لين بيتقدم على الكل وبيطلب من شيا ترجع وبيستدعي الهياكل العظميه المحاربه. وقتها الشياطين الهويه بيتسالوا لو الهياكل العظميه دي مستدعاه من قبل لين، وبيشوفوا ان دي مهنه جديده من المستدعين. بعد كده بيبلغوا ان كده البوابه هتفتح وهيدخل لشياطين الهويه. في الوقت ده لين بيفكر ان 50 متر هي المسافه الافضل عشان يستخدم مهاره انفجار الجثث بشكل مثالي، وبيقف بكل قوه وبيستدعي عدد كبير جدا من الهياكل العظميه اللي بيقاتلهم بكل قوه. بعد كده بيستخدم لين انفجار الجثث فبيقدر انه يقضي عليهم. وقتها بيصدم الكل، لكن ملك الهويه بيبعت له مجموعه تانية من الشياطين فبيقضي لين برضه عليهم بانفجار الجثث. بنشوف لين بيتجه لملك الشياطين وبيقرب منه وبيستخدم هنا مهاره حرق الروح، لكنه مش بيقدر يحرقه
بس بيصيبه بشده جدا. فجاه بتضعف هاله الهويه وبيكون ملك الشياطين اتصاب، فبيستخدم طاقه الهويه علشان يشوش على قوانين البرج، ومحدش يقدر يدخل غير التلاميذ المستوى ال15 وال16. في الوقت ده الكل بينصدم وبيقولوا يا ترى مالته كلهم معقول بالبساطه دي؟ ايه نوع المهارات اللي استخدمها لين؟ ازاي تكون بالقوه دي؟ في نفس الوقت وانج بيكون مصدوم وبيقول ايه المهاره دي؟ هو جاب المهاره دي كلها منين؟ وازاي هو قوي كده؟ وفي اللحظه دي بيغضب ملك الشياطين وبيضحك ضحكه شريره جدا وبيقول له انت قدرت تغضبني. وقتها ملك الشياطين بيهدده انهم هيقتلهم كلهم، وبيطلق شياطينه وبيقول له وريني بقى تتعامل مع دول ازاي. في اللحظه دي النظام بيبلغ لين ان مهاره انفجار الجثث هترتفع في اللحظه دي. لين بيقول لنفسه بعد ارتفاع مهاره انفجار الجثث زاد قطر انفجار الجثه علشان يبقى 20 متر ويسبب 150% من الضرر بعد ما كان 15 بس في المية. واضح ان المهاره دي من النوع اللي بتحتاج تستخدمها كتير عشان يرتفع مستواها، وده معناه انها بتغير مهارات المواهب. لما بتتغير الفئات كل المهارات اللي اتعلمتها من المخطوطات بترتفع في المستوى، وبنفس الطريقه وايا كان اللي بيحصل هو ده التوقيت المثالي. وبتهجم مجموعه كبيره من الشياطين على لين، بيستخدم انفجار الجثث مره تانية وبيرتفع مستوى وقتها، وكل التلاميذ بينصدموا وبيقولوا ايه اللي بيحصل يا ترى المخلوقات الغريبه دي؟ كويس ان موجود والا كنا هنبقى في خطر كبير جدا. بعد كده ملك الشياطين بيبعت له مجموعه تانية من الشياطين، فبيقول لين واضح ان مفيش مهرب من ده ابدا. وقتها ملك الشياطين بيقول له انت بقى لين مويو تاكد ان ملك الشياطين مش هينساك لما تيجي للهويه. ولسه هيكمل ملك الشياطين بيستخدم لين انفجار الجثث فبيفجره كله في مشهد ولا اروع. وبترجع مره تانية الساحه القتاليه لطبيعتها. وقتها الكل بيتسائل لو تم القضاء على ملك الشياطين، وهنا العظيم باي وكبار امبراطوريه شينشيا بيتفاجئوا ان ساحه القتال بيعيد تاهيلها. وهنا باي العظيم بيسال عن التلاميذ فبيطمنوه انهم بخير ومن غير اي اصابات. فبيتفاجئ باي وبيقول ازاي مفيش اي اصابات، وبيقول ان ده مختلف تماما عن التوقعات. وبيتسائل يا ترى ايه اللي حصل جوه ساحه المعركه، وبيقرروا يرجعوا التلاميذ لموقع الاختبار وبيرجعوا كل حاجه حصلت داخل ساحه المعركه. بعد كده بنشوف شيا بتطمن عليه وهنا بيقول لها انه بخير. في الوقت ده باي العظيم بيقول لهم الطاقه اللي بتدعم الهويه انتهت ورجعت ساحه المعركه للحاله الطبيعيه وهترجعوا لموقع الاختبار وهنعلن عن نتائج الاختبار وقتها. في الوقت ده بتفكر شيا انهم ما قدروش حتى يقتلوا محاربي الاورك اللي قابلوهم، ولحسن الحظ ان لين موجود. بعد كده بيعلنوا انتهاء الاختبار وبيطلبوا من الممتحنين الانتظار لحد انتهاء التقييم النهائي. في الوقت ده السيد نينج بيفكر ان نتائج الاختبار الرئيسي بتشمل النقاط والتقييمات، مش بتعتمد بس على النقاط العاليه، وان الكليات بتاخد كمان بالتقييمات الممتازه وبتتم مباشره من قبل المسؤولين ذو الرتب العاليه في امبراطوريه شينشي. وقتها السيد نينج بيقول لنفسه انا متشوق اعرف اللي هيحصل بالظبط جوه ساحه المعركه واعرف نوع التقييم اللي هيحصل عليه الشاب لين. وبيشوف اللي حصل داخل ساحه المعركه مع التلاميذ، وبيتفاجئ العظيم باي بلين وبيقول ده مستحضر ارواح، انا سمعت الفئه دي قبل كده، واضح انها فئه جديده ظهرت في مدينه شهاي بمقاطعه جينج نينج. ما كنتش متوقع ابدا ان ده يقلب الموازين، انا مش ممكن ابدا اتجاهله، ده هادي وصارم في المعركه، واضح ان فئته قويه، ده فعلا عنده الامكانيات عشان يبقى خبير مهم، مش بس فئته قويه ده كمان عنده مهارات ممتازه. التقييم السنه ده هيبقى صعب جدا، وبالتاكيد تقييم لين هيبقى ممتاز، اما بالنسبه للباقيين هنشوفهم مع بعض. بعد كده بيعلنوا ان لين حصل على اعلى نقاط وعلى تقييم ممتاز وبيكون في المركز الاول. وقتها المدير له بيقول المركز الاول دي حاجه مذهله، والاثنين العجوز بيغيروا وبيقولوا واضح ان العجوز له هيفتخر لمده 20 سنه قدام بالمركز الاول في المقاطعه. في الوقت ده شيا بتهنئ لين وبيشكرها وبيبتسم، بتتفاجئ شيا وبتقول له انت اخيرا بتبتسم، طب ما انت شكلك بيبقى كويس لما بتبتسم، اتمنى تعمل كده على طول. وبتكون شيا في المركز الثاني وبتاخد تقدير ممتاز. بعد كده فانغ وزو بياخدوا تقدير ممتاز برضه، لكن وانغ بياخد تقدير ضعيف فبيتضايق وبيفكر ان كده مش هيقدر يدخل اكاديميه شيا جانج ولا حتى ال 20 اكاديميه في الطبقه العليا في الامبراطوريه. بيشوف ان ده مش عدل وبيزعق. وقتها النظام بيبلغوا انتهاء قواعد منطقه الامتحان وبيستبعدوه تماما. في نفس الوقت ده غاو بيتباهى بلين ان صديقه الاول على المقاطعه. بعد كده بيصدروا امر امبراطوري وبيقولوا ان لين حصل على اعلى نتيجه على مستوى العام، فبينصدم الكل وبيتفاجئ المدير له وبيقول اعلى نتيجه على مستوى البلاد، هو انا سمعت صح؟ بعد كده بيعيط من كتر الفرحه، ومش بس كده كمان ده بيرقص. وقتها الكل بيشوف ان لين رائع والكل بيفرح ان مقاطعه جينج نينج جابت عبقري زي لين، والامهات بيقرروا يودوا ولادهم لنفس المدرسه. وهنا فانغ وزو وشيا بيشكروا لين لان من غير مساعدته كان زمانهم هيبقوا في خطر كبير جدا. وقتها فانغ بيسلم عليه وبيقول له ان شاء الله نتقابل في اكاديميه شيا. في اللحظه دي شيا بتوضح لهم ان لين مش بيتكلم كتير وانهم كانوا زمايل لمده 3 سنين وعمرهم ما كانوا بيجاملوا بعض، فبقول لهم لين دول 26 كلمه، فبيضحك الكل. وفي البيت بنشوف لين بيوعد اخته انه هيروح لها اكاديميه شيا جانج قريب، بيقول لصوره جدته انا بقيت صاحب اعلى نتيجه على مستوى البلاد. وفجاه الباب بيخبط وانا بيوصل للمدير له ومعاه حد كمان، والشخص ده مش بيبان بس غير ان عينيه منوره وحواليه هاله كبيره جدا، فبيتوتر لين وبيظهر استجابه سريعه وبيستدعي واحد من الهياكل العظميه. بعد كده بيظهر انه العظيم باي وبيقول له استجابتك كانت سريعه جدا. في الوقت ده العظيم باي بيقول له انا جيت عشان اتكلم معاك بخصوص اكاديميه شيا جانج. في نفس الوقت العظيم باي بيقول لنفسه هادي وذكي وردود افعاله ممتازه جدا. بيبدا يبص للغرفه، وقتها المدير له بيبتسم وبيقول له ما تبصش قوي للغرفه، اخته مويو دخلت اكاديميه شيا جانج السنه اللي فاتت وفضل عايش هو لوحده. في اللحظه دي العظيم باي بيقول لنفسه كل ما افكر
بيفكر في خلفيه الشاب ده هو واخته قدروا يدخلوا اكاديميه شيا جانج، ودي حاجه مثيره جدا للاهتمام، ومن غير ما اقول ده عبقري ونادر. في الوقت ده العظيم باي بيحلل الهيكل العظمي المحارب اللي جنب لين، وبيقول له كل قدرات الهيكل العظمي المحارب ب 250، ودي مهارات عاديه، ازاي حققت الانجاز ده اللي حققته في منطقه القتال؟ مصدم لين ازاي 4 قدرات ب 250؟ بيقول لنفسه واضح انهم مش قادرين يشوفوا اي موهبه من الموهبات اللي عندي وتعزيز المهارات الهيكل العظميه. وقتها باي العظيم بيساله ايه هي الموهبه اللي ايقظتها؟ بيرد لين وبيقول هو انا ايقظت موهبه فعلا، موهبتي هي التضخيم وتضخيم كل المهارات. في الوقت ده العظيم باي بيقول لنفسه ايوه كده الموضوع منطقي. بيقول له في حاجتين جيت اتكلم معاك فيهم، الاولى عشان اديك مكافئتك، وتاني حاجه عشان اخدك للاكاديميه، هناك اختبار داخلي بعد بكره، عشان كده اتمنى انك تشارك. بيساله لين ايه نوع الاختبارات؟ وقتها العظيم باي بيقول له ده اختبار داخلي في اكاديميه شيا جانج، وكل المشاركين من طلابنا الداخلين، مش هقدر اقول لك اكتر من كده الا لما تقبل بالمشاركه. هنا لين بيفكر ان قرار المشاركه مش اجباري، ويقدر انه يوافق او ما يوافقش. بيقول لنفسه بس ايه اللي يقصده بمشاركين داخليين؟ واضح ان دي حاجه سريه، واضح ان محتوى الاختبار ده مش عادي. في نفس الوقت العظيم باي بيقول له مش هقدر اقول لك المحتوى، لكن اؤكد لك ان الفرصه دي نادره جدا، وفي الظروف العاديه ما كنتش ابدا هتقدر تشارك. فبيوافق لين، وفي نفس اللحظه بيقول له هشارك. بيضحك العظيم باي وبيذل له مكافئته، وبيقول له في الحاله دي خلينا اديك المكافاه الاولى، وبصفتك صاحب اعلى نتيجه وطنيه وهتكون عظيمه. فبيتفاجئ لين ان في لفلفات مهاره، وان العظيم باي بيدي له بطاقه وبيقول له المكافاه الاولى هي 100,000 نقطه، بالاضافه لنقاط الاختبار اللي جمعتها، وكل نقاطك هنا، والنقاط اهم من الذهب جوه الاكاديميه. اما المكافاه الثانيه فهي لفلفتان، لفافه مهاره اولويه ولفافه مهاره متوسطه، وهتحصل على مكافاه اضافيه بسبب ادائك الرائع في منطقه القتال. مرشح عشان تدخل برج السيف المقدس مره واحده، ودي قيمه جدا خصوصا انها مره واحده، بس تاكد انك تجهز نفسك كويس عشان تروح. برد لين وبيقول له فهمت، وبفكر ان اكيد المهمه دي هتبقى كويسه جدا بناء على رد فعل السيد باي. هنا باي بيقول له هاخدك لجامعه شيا جانج دلوقتي، وبيعمل فجوه مكانيه وبياخد لين معاه. وقتها المدير اللي هو بيقول له ربنا يوفقك يا ابني، وبينطلق الاثنين وبيوصلوا لبوابه اكاديميه شيا. وقتها العظيم باي بيقول له البوابه دي مش مجرد بوابه دخول، دي سلاح كمان، حتى الخبراء اللي من المستوى العالي بيعانوا عشان يحاولوا يدخلوا بالقوه، خلينا احنا ندخل دلوقتي. وجوه العظيم باي بيقول له دي المنطقه السكنيه، هتفضل هنا النهارده وهتمشي بكره، استريح كويس وهيجي حد عشان يرشدك. برد لين وبيقول له تمام. وقتها بيظهر شاب وبيقدم التحيه للعظيم باي. في الوقت ده بيفكر الشاب مين اللي مع العظيم باي، بالرغم ان السيد باي نفسه بيقوم بتوجيهه لكن ردوده بارده جدا. بعد كده بيسال الشاب لين وبيقول له هو انت لين مويو؟ فبيقول له لين ايوه. وقتها الشاب بيقول له تحب تقعد فين؟ في غرفه ل4 اشخاص ب 500 نقطه في الشهر، ولا غرفه لشخصين ب 1000 نقطه في الشهر، ولا غرفه منفرده ب 2000 نقطه في الشهر، وفي فيلا مستقله ب 1000 نقطه في الشهر، وفي فيلا كمان مستقله ب 1000 نقطه في الشهر، وكمان في فيلا مع ساحه تدريب. والاسعار طبعا بتختلف باختلاف كبير جدا مع كل واحده والتانيه. انا عارف انك اكملت الاختبار قريب وعندك كتير من النقاط، عشان كده بنصحك توفرهم قدر الامكان عشان هتحتاجها في اماكن كتيره جدا. بعدين خليك في غرفه ل4 اشخاص دلوقتي. ولسه هيكمل كلامه فبيقطع لين وبيقول له انا عايز غرفه منفرده. وقتها الشاب بيكون بيفكر ان المفروض لين يختار التوفير، فمصدم انه بيختار غرفه منفرده، وبيحس ان لين مبذر جدا، وهيعرف بعدين مدى اهميه النقاط دي. فبيسال لين لو فعلا عايز غرفه منفرده، فيبص لين انه بيقول له عايز اكون لوحدي وجهز الغرفه دلوقتي. بعد كده بنشوف لين بياخد غرفه منفرده وبيطلب منه الشاب بطاقه الهويه بتاعته عشان يسجلها، فبيتفاجئ ان عليها اكتر من 130,000 نقطه. وقتها الشاب بيقول ازاي العدد ده كله يبقى معاك؟ بيستغرب لين وبيقول له انت عايز ايه يا عم؟ انت هتحسدني ولا ايه؟ دي مكافاه لان صاحب اكبر نتيجه وطنيه. وقتها الشاب بيقول له مش غريب انك عايز غرفه منفرده لوحدك؟ بفكر ان من اول ما دخل الاكاديميه لحد دلوقتي ما قدرش يجمع ال 10,000 نقطه بس. بعد كده بيودعه الشاب بيقول له استريح كويس، ولو احتجت اي حاجه اندهلي، وتاكد بكره تحصل على وسيله تواصل عشان ما فيش حد هنا من مستواك مش معاه وسيله تواصل، فلازم يكون معاك واحده. بعد كده بنشوف لين بيحس بطاقه في الاكاديميه. وقتها بيتسائل لو في حد بيتدرب، بيقول اكيد دي اكاديميه شيا جانج والكل بيشتغل بجد في ظروف زي دي، والارتفاع في المستوى هنا هيكون اسرع بكتير. في اليوم الثاني بنشوف لين بينتهي من التامل، وقتها بتظهر نينج البنت اللي في المجموعه اللي كان قابلها قبل كده في الزنزانات. وقتها نينج بتعرض عليه تاخدوا جوله في الاكاديميه، وبيروح علشان ياكلوا. وفي المطعم بيدفع لين من النقاط بتاعته. وقتها بتتفاجئ نينج وبتقول له ازاي تصرف النقاط دي طالما تقدر تستخدم العملات هنا وما تستخدمش النقاط دي ابدا. برضه على لين وبيقول لها انا معيش اي عملات، معيش غير النقاط بس، يعني كل الجمدان اللي انت فيه ده لين ومش معاك فلوس؟ المهم نينج بتقول له انا معايا فلوس كتير بدل ما تضيع نقاطك وصعب تجمع نقاط هنا. بس لين بيكون خلاص دفع نقاطه، ومجرد ما بتشوف نينج عدد نقاطه بتصدم وبتقول له ازاي قدرت تحصل على النقاط دي كلها. بعد كده بتنصحه يستخدم النقاط بحكمه وما يستخدمش نقاط ابدا في الاماكن اللي ممكن يستخدم فيها العملات. وقتها لين بيهديها النواه الكريستاليه لملك العفاريت. بتتفاجئ نينج وبتقول له انت عارف قيمتها دي؟ فبتتفاجئ نينج وبتقول له انت عارف قيمتها دي؟ اللي مش عارف قيمتها دي اسمها نواه ملك العفاريت من الدرجه ال5 من ادوات الوحش الزعيم، قيمتها 1,000,000 عمله على الاقل. انت واثق انك هتديها لي؟ بيقول لها لين ايوه واثق. وبيفكر ان عنصر زي ده ازاي يبقى غالي كده. بيقول لنفسه واضح ان النقابه الامبراطوريه استغلاليه فعلا. بعد كده نينج بتشكره وبتاخده على مكتب الشؤون الاكاديميه، وبتساله لو كمل اجراءات التسجيل الخاصه بيه. بيقول لها انا مش عارف اي معلومات بخصوص اختي مهان، وكل ما بيدور لين معلومات عن اخته بيطلع له معلومات مخفيه. فبتقول له نينج هي ممكن تكون في مهمه داخليه
داخليه خاصه، عشان كده اخفوا معلوماتها. او ممكن تكون انضمت لواحده من مدارس التخصص زي مدرسه التكوين، اكيد هتلاقيها في واحده من مدارس التخصص، ما تقلقش اكيد مش هيحصل لها حاجه. بعد كده نينجا بتقول له انا جبتك النهارده علشان تتعرف على اكاديميه، لكن كمان عندي مهمه، وانا بتعرفه على صديقتها تاو من المستوى 23 فئه الفرسان. بتقول لها ان لين افضل في السنه دي. بعد كده بنشوف لين بيعرف نفسه وانه مستحضر ارواح من المستوى ال17. وقتها واحد من التلاميذ اسمه لينغ بيعلق وبيقول المستوى ال17 اصل بيجيبوا اي حد وخلاص هنا. طبعا كلامه ده كله تريقه. وبترد تاو بتقول له ايه اللي انت بتقوله ده؟ الطالب ده هو الطالب الافضل وطنيا. بيرد وبيقول لقب الافضل وطنيا ما يجيش حاجه جنب التنين الخفي. انا شفت قبله كتير من اصحاب لقب الافضل وطنيا وكلهم كانوا زباله. وبيتجه للين وبيقول له انا عارف ان انت لين مويو، وعارف ان السيد باي هو رشحك، مش معنى كده انك هتقدر تعمل اللي انت عايزه لمجرد انك ليك علاقه بالسيد باي. بالنسبه لفريق التنين الخفي اهم حاجه القوه، فمفيش مشكله لو خدناك معانا للاختبار، لكن الاحسن انك تقفل بقك وما تتكلمش ربع كلمه. اقول لك على حاجه ما تزعجناش. وبرسم لينج نفسه بيهدد لين وبيقول له لو ما عملتش كده انا مش هبقى لطيف ابدا معاك. وقتها لين بيقول لنفسه حتى السيده الشابه العاليه تشيا ورا ما كانت متكبره للدرجه دي، ده جاب الثقه دي كلها منين؟ فبرد لين بكل هدوء وبيقول له وانت زعلان ليه يا صاحبي؟ فبيغضب لينج وبيقول له انت بتقول ايه؟ وانا بستعد لينج عشان يوجه ضربه لين. وقتها تاو بتحاول توقفه، فبرد لينج وبيقول لها عشانك انت بس مش هزعله. بعد كده تاو بتقول لين ان هم هيتقابلوا هنا الساعه 9 الصبح ومش هيقدروا يعرفوا حاجه عن الاختبار الا بكره. بعد كده نينج بتاخد لين وبيخرجوا. في الوقت ده تاو بتزعق على لينج وبتقول له ما تخليش مشاكلك الشخصيه تسيطر عليك اثناء الاختبار، غير ان السيد باي بنفسه هو اللي رشحه. فبرده بيقول لها انا عارف حدودي كويس، انا كنت عايز بس اشوف الشخص اللي خد مكان اخويا. بنفهم هنا ان لين هزم اخوه في احد المعارك السابقه عشان كده بيغير منه، لكن تاو بتقول له لين الافضل على مستوى الامبراطوريه، فممكن نشوف منه انجاز يستحق الاشاده، لان الفئه الجديده واحده من الفئات الفريده. فبرد لينج وبيقول لها كل سنه بتيجي فيها جديده زباله زيهم بالظبط. بعد كده بنشوف نينج بتحاول تعدي الموقف وبتقول لين ما تاخدش في بالك نينج ده مجنون، خلينا نروح نشتري شويه جرعات شفاء وجرعات معانا واداه نتواصل بيها. بيطلب منها لين تساعده وبتشتري لون نينج 10 جرعات حمراء و10 زرقاء وجهاز تواصل، وبيكون جهاز التواصل عباره عن اسوره بتشتغل عن طريق النظام. وبتقول له دلوقتي بقى ادائك زي ما انا عايزه، وبيضيفوا بعض من خلال الاسوره. بعد كده بتودعه. وفي الوقت ده لين بيجهز نفسه عشان الاختبار وبيطلع لفافه المهاره الاوليه عشان يستخدمها، فبتطلع له مهاره اللعن البطيء، ودي بتلعن الاعداء على بعد 50 متر وبتقلل من سرعتهم بنسبه 50%، بتستمر 10 دقائق. وبيفكر لين ان مع تضخيم المهاره هتبقى مهاره مذهله، وبيصنف مهاراته للسلاسل والاستدعاء والهجوم واللعنه، وكلها مهارات قويه جدا، ويتمنى يتعلم مهارات تانية في المستقبل. في اليوم التاني نينج بتروح علشان تصحيه عشان يفطروا سوا. بعد كده بيستعدوا عشان الاختبار. ونشوف بعد كده تاو وبتقول خلينا نعرف فئات فريقنا الاول. وبيكون الفريق عباره عن عراف اسمه دوان من المستوى ال20 وفئته نادره، وزعيمه الالف مياو فئه نادره ومن المستوى ال20، ولينغ الرخم ساحر من المستوى 21 فئه نادره، وتاو من المستوى ال23 فارس الالف، ولين من المستوى ال17 مستحضر الارواح فئه فريده خفيه، ولينغ من المستوى 19 مختال ظل فئه نادره. وقتها تاو بتسيطر على الموقف لانها اعلى مستوى منهم، بيكون هم دول فريق التنين الخفي. وانا تاو بتاخدهم لموقع الاختبار بوصول للبرج المقدس، فمصدم لين انه في السماء، وانا بتسائل لو طاقه البرج هي اللي بتنقلهم. وهناك بيوصلوا لجزيره الحوريات، بيقفوا قدام حجر المهمه وبيعرفوا مهمه الاختبار من مجرد ما بيلمسوا حجر المهمه. بتكون المهمه انهم يدخلوا زنزانه دموع الحوريه ويهزموا الزعيم النهائي ويحصلوا على دمعه الحوريه، ولازم يكون بمستوى صعوبه الكابوس. واول 3 فرق هيصفوا الزنزانه هم اللي هيحصلوا على دمعات الحوريه، وبتكون زنزانات دموع الحوريه في نص جزيره الحوريات. وقتها لين بيفكر ان كل الموضوع انهم يصفوا الزنزانه، وبتسائل ايه فايده دمعه الحوريه دي. في نفس الوقت تاو بتكون متضايقه انهم هيدخلوا جزيره الحوريات، وبتقول لهم انهم يقدروا يستخدموا دموع الحوريات عشان يصنعوا عناصر مميزه جدا وتاثيرها هائل. المشكله ان زنزانه الحوريات مش بس جوه حدود اراضي مملكه شيا، ومش بيتم اسقاط الا 3 دمعات في السنه، عشان كده مش هم لوحدهم بس كل سنه اللي بيدخلوا الزنزانه، لكن في فرق غير ال10 فرق اللي خارجين من الاكاديميه عندهم، وده معناه انهم بيتنافسوا مع فرق من بلدان تانية. هنا تاو بتفهمهم ان الفرق من البلدان التانية اوقات بيحطوا حراسه على مدخل الزنزانه عشان يمنعوا الباقيين يدخلوا، وبتحذرهم ان اتقتل كتير هنا قبل كده وان اهم حاجه حياتهم، وبيستعدوا عشان يدخلوا. وقتها دوان بيبدا بالتعزيز، فبتزيد القوه والرشاقه، بيفعل المانا وبتزيد القدرات بنسبه 30% وقوه المهارات بنسبه 20%. وقتها لين بيشوف ان فئه العراف قويه جدا، لكن بالمقارنه بموهبته فهو اعلى، وبيستدعي لين الهيكل العظمي المحارب عشان يشوف تاثير تعزيزات العراف عليه. وقتها العراف بيتفاجئ ان مش قادر ياثر بمهاراته على الهيكل العظمي، وهنا لين بيفكر ان ممكن تكون مهاراته قويه جدا لدرجه ان مهاره العراف مش قادره تاثر على الهيكل العظمي. وهنا لين بيعمل فيها الشبح وبيقول ان كده مهارات لين ضعيفه جدا، وان الهيكل العظمي مش متاثر بمهارات العراف، وبيحاول يستفز لين لكن لين ما بيتهزش. وهنا تاو بتزعق على لين اللي بيكون اصلا اترعب مجرد ما الهيكل العظمي بص له. بعد كده بيدخلوا الجزيره بيواجهوا محارب بحري من المستوى 19، وقتها نينجا بتقدر تقضي عليه. وفي الوقت ده بيشوف ان مركز الجزيره بعيد وظهر لهم وحوش قريبه من المستوى ال20، غير ان فاضل 3 ساعات عشان يوصلوا للمركز، وبيقرروا يجروا عشان يختصروا الوقت. وقتها بيظهر
بيحذر اعصار من الرياح. في اللحظه دي مياو بتسيطر عليه وتطلب منهم يتحركوا بسرعه، وبعد 20 دقيقه بيقابلوا مجموعه من الوحوش اللي مستواهم بيزيد عن المستوى ال 22. وهنا مياو مش بتقدر تستخدم مهارتها بسبب العدد الكبير، وبيفكروا انهم لو اعتمدوا على مساعده مياو هيحطوا نفسهم في خطر كبير جدا، ولو واجهوهم الموضوع هياخد منهم ساعه. وقتها لين بيقول لهم سيبوا لي انا الطلعه دي، فبالتالي لينك عليه وبيقول له ما حركتش ولا صباع لحد دلوقتي، هتعمل ايه يعني؟ فجاه لين بيستدعي الهياكل العظميه عشان يواجهوا الوحوش، وفعلا بيقدروا يعبروا. وقتها لينك بيستفز لين وبيقول له بتعتمد على الوحوش بتاعتك، انت على فكره مش قوي، الوحوش بتاعتك هي بس اللي قويه. وبيستفز لين كمان. وقتها هنا لين بيتضايق وبيتعصب وبيقول له انا مش هسكت المره دي. فجاه بيظهر وراهم مجموعه من الوحوش، بيكون اللي استدعاهم واحد بريطاني من الفرق التانيه، تخصصه مستدعي قاتل الملوك، مهاراته هي استدعاء المحارب الملكي للسحاب. وقتها تاو بتفهمهم انهم هيحاولوا يمنعوهم يوصلوا للمركز، بتطلب منهم يفضلوا مكانهم، ولو ما قدروش يواجهوهم يستخدموا حجر الانتقال ويرجعوا الاكاديميه فورا. هنا الشخص اللي بيكون صدهم من المستدعي قاتل الملوك بيكون من واي العظيمه، مش بس بيصدهم، ده بيصد كمان باقي الفرق التانيه، وبيقولوا ان حريه البحر تنتمي للامبراطوريه البريطانيه. وفي اللحظه دي الفرق كلها بتشوف ان مستحضر قاتل الوحوش مهنه اسطوريه، وبكده هيفقدوا كل حاجه بسبب وحوش البحر اللي عددها كبير جدا. وبيسالوا لو في مستدعي يقدر يسحب الوحوش بعيد، لكن عدد الوحوش بيكون كتير جدا، وبيشوفوا ان حتى المستدعي مش هيقدر يعمل اي حاجه قدامهم. وقتها تاو بتسال لو يقدر يعمل حاجه، فبيستدعي لين هيكل عظمي كبير، فبيستدرك بعض الوحوش بعيد، لكن بيتبقى عدد كبير جدا. بيستدعي هيكل عظمي تاني، فبيتفاجئ الكل ان ازاي يقدر يستدعي اكتر من هيكل عظمي، وبيستدعي لين غيره وغيره كمان لحد ما الوحوش بتمشي تماما. في اللحظه دي الفرق كلها بتشكر لين، بيطلبوا منه انه يتعاون معاهم عشان الزنزانات التانيه. فبيتفاجئ مستدعي قاتل الملوك. وقتها الرومان البريطانيون بيكونوا درع علشان يمنعوا لين والباقيين يدخلوا مركز الجزيره، وبيوجهوا ليهم وابل من السهام. وقتها لين بيقعد مع الهيكل العظمي وبيكون درع بيحمي نفسه، فبيبدا الصدام وكتير من الفرق بيفقدوا اشخاص وبيسعوا يضموا اشخاص تانيين. هنا لين بيطلب من تاو ينضم لفريق تاني، بيفكر ان تاو هتمسك فيه، وفاكر ان عشان الفرقه كلها بتدور على ساحر وفريق محتاج لقوته خلاص كده مش هتسيبه. لكن بياخد الصدمه وتاو بتقول له انت بره الفريق. فطبعا هو بيكون مستغرب من الكلمه اللي قالتها وبتصدم، بقول لها انت فاكره ان انا همشي فعلا؟ انت مجنونه ولا ايه؟ انا مش عايزه انضم لاكاديميه تانية. بعد كده تاو بتقول له بس انا عايزه، وبتطرده بره الفريق. وهنا لين بيتعصب وبقول لها انا هشوفك مره تانية وهتندم على اللي انت عملتيه ده. بعد كده لين بيطلب منها يروح للزنزانه. وقتها تاو بتكون مصدومه وبتسال ازاي هندخل، وهنا نينغي بتقول لها انت بس امشي وراه. وبيكون لين ماشي بكل الثقه عشان يدخل الزنزانه ولا خايف من اي حاجه خالص. وقتها تاو بتتسال ازاي نينغي واثقه جدا كده في لين، وبيكون دوان ومايو مصدومين. بعد كده بيوصلوا لبوابه الزنزانه، وقتها البريطانيون بتحاول توقفهم، لكن الفرق التانيه بتتحد مع لين وبيقرروا انهم يحموا لين المستدعي اللي ساعدهم قبل كده. فجاه بيظهر وحش ضخم، وهنا لين بيستدعي جيش من الهياكل العظميه. بعد ما شفنا لين استدعي جيش من الهياكل العظميه المحاربه علشان يواجه البريطانيين واقفين قدام بوابه الزنزانه وعشان يمنعوا اي حد من الدخول. ومصدم الكل ازاي لين قدر يستدعي العدد ده كله من الهياكل العظميه، وازاي الهياكل العظميه المحاربه وقفت ومنعت الهجوم البريطاني. فمصدم البريطانيون وبيتسالوا لين جاب الهياكل العظميه دي كلها منين، وبيقولوا ايه الوحوش الفظيعه دي، ده قدرت تصد هجومنا تماما. وبيشوفوا انه مش لازم يستخفوا ابدا بالهياكل العظميه، لان بالطريقه دي هتقدر الفرقه تدخل الزنزانه، وقتها بيندفعوا عشان يقتلوهم ويمنعوهم. في الوقت ده لين بيستعد عشان يدخل الزنزانه هو وفريقه. في نفس الوقت الهياكل العظميه بتقاتل وحوش البريطانيون بكل قوه. وقتها تاو بتستغرب، فبتقول لها لينغ ما تقلقيش الهياكل العظميه بتاعته قويه جدا. فبتتمنى تاو انهم يقدروا يوقفوا الوحوش اطول فتره ممكنه، وبيدخلوا الزنزانه بيكونوا مبسوطين جدا وعمالين يهزروا. وهنا لين بيطلق الهياكل العظميه بتاعته وبيأمرهم يدوروا على اهداف. فجاه بيحصلوا على نقاط خبره كتير وادوات. بتتفاجئ مياو وبتقول هو اللي بيحصل دلوقتي، ودوان بيكون مش عارف ايه اللي بيحصل، بيقول انا كسبت نقاط خبره كتير جدا. فجاه بتفاجئوا ان واحد من الهياكل العظميه قتل محارب بحري نخبه من نوع الوحوش اللي مستواها عالي من مستوى 21، وقتله قتل فوري. وقتها تاو بتكون مصدومه وبتقول لنفسها ازاي بيقتلوا قتل فوري، ازاي المحارب العظمي بتاعه قدر يقتل وحش نخبه في زنزانه بصعوبه الكابوس، ده فريق كامل من النخبه محتاج على الاقل دقيقتين. هنا بتتكلم نينغي وبتقول انا قلت لكم ان الوحوش بتاعته قويه جدا، خلينا نروح وراه. وقتها بيشوف انهم لسه ما قرروش يعملوا ايه، وترد تاو وبتقول له ما تقلقش دلوقتي خلينا نروح ورا لين. وبتستمر الهياكل العظميه في قتل الوحوش باستخدام هجوم الغضب. وقتها تاو بتكون مصدومه وبتقول ده اول مره احس ان بصفي مهاره بسهوله جدا، كل مره كان لازم امسك القياده واتولى المقدمه واحمي اصدقائي من اي هجمات مفاجاه، لكن المره دي انا مش محتاج اعمل اي حاجه. وبقول دوان انا حاسس ان احنا ملناش لازمه. وبترد مياو وبتقول له فعلا واضح ان احنا مش هنضطر نعمل اي حاجه. بيوصلوا طريق مسدود ومش بيكون فاضل اي وحوش. وقتها بتنصدم نينغي وبتقول شكلنا كده وصلنا للوحش الزعيم. وبيكون زعيم الوحوش عباره عن ثعبان 1000 من المستوى 23 ومهاراته الجلد المميت والسم. وهنا بيشوفوا انه اقوى من ملك العالم
عفاريت. في نفس الوقت لين بيشوف ان مفيش ولا واحد من هياكله في قوه الثعبان الالف. وقتها تاو بتقول استعدوا، فبرد لين وبيقول لها مفيش داعي، وبيستدعي الهيكل العظمي كبير، فبيستخدم الثعبان مهاره الجلد وبيتفادى ضربات الهيكل العظمي. وقتها تاو بتقول له بس ده مرن جدا، هتعمل ايه؟ فبيرد لين وبيقول لها ما تقلقيش، وبيستخدم قوته وبيلعنه بلعنه التباطؤ، فبيقيده بسلاسل من الطاقه، وبيقيد سرعه الثعبان الالف. فبيتفاجئ الكل، وهنا تاو بتقول هي دي مهاره لعنه، وبتكون مستغربه وعماله تقول لنفسها الواد ده معاه استدعاءات قويه جدا، وغير كده المهارات بتاعه اللعن بتاعته، وهو مستحضر ارواح. يا ترى ايه هي حدود الفئه اللي هو فيها بالظبط؟ بعد كده بنشوف الثعبان الالف بيطلق حجاب الموت عباره عن سم، لكن مش بيأثر على الهياكل العظميه لانها مخلوقات ميته، مش هيأثر عليها السم كتير. في الوقت ده واحد من الهياكل العظميه بيوجه ضربه قويه جدا للثعبان الالف وبيقضي عليه تماما. اللحظه دي بنشوف الصدمه على وش تاو، بتقول لنفسها ازاي الموضوع ده انتهى بسرعه جدا. وقتها النظام بيبلغهم انهم قتلوا ثعبان ملكه حريات البحر الالف، وحصلوا على نقاط خبره بتزيد عن 50,000%، وحصلوا على سيف من المستوى الفضي ودرع جلد الثعبان، واكتسبوا نواه وحش متوسط. وقتها الكل بيكون حيران من اللي لين بيعمله، رغم ان لين اقل واحد في المستوى بينهم وقدر بطوله ينهي الزنزانه وما خلاهمش يعملوا اي حاجه. في اللحظه دي نينج بتضحك وبتقول لهم انتوا بتنبهروا على ايه؟ ده ولا حاجه من اللي بيعمله. برد على دوان وبقول لها انا مش فاهم ايه اللي بيحصل، انا ما عملتش اي حاجه وحصلت على نقاط الخبره كتير. وقتها تاو بتقول لهم يلا بينا احنا هنروح ورا لين، بما ان الافعى الالف ملكه حريه البحر هي الزعيم، يبقى حريه البحر هي الملكه نفسها. بعد كده بيحسوا بريحه سمك، بيوصلوا لمملكه الحريات اللي بيحرسها حوالي 180 جندي دوريه، وكلهم وحوش نخبه اقوياء. فبيتوتر الكل ما عدا لين، وبيكون فرحان من جواه وبيفكر ان كل لما العدد بيزيد الخبره بتاعته بيزيد وقوته بيزيد برضه. وهنا بيستخدم قوته بيساعد على الهياكل العظميه، فبتحاول تاو توقفه عشان ما يندفعش. بتفكر ان بالرغم ان الهياكل العظميه قويه لكن مش لازم ابدا يندفع بالطريقه دي، وخصوصا ان جنود البحر النخبه وحوش نخبه اقوياء، وهنا بيندفع البحر بكل قوه. في نفس الوقت الهياكل العظميه بتستخدم الهجوم الهائج، والجنود التانيين بيندفعوا في اتجاه لين وفريقه. فبتتوتر نينج جدا وبيقول لها لين غطي ودنك بس، وبيستخدم تفجير الجثث، فبينزل عليهم الاشعارات بقتل نخبه من ساكن البحر. وطبعا الكل بينصدم وبيتسالوا ايه اللي بيحصل، وبيقول البعض ايه الموهبه اللي انت فيها دي يا ابني، انت ازاي موهوب كده؟ ده اول مره نواجه اشعارات خبره مزعجه بالطريقه دي. فجاه بتفتح باب القصر وبتظهر ملكه البحر وحش من المستوى الزعيم، والموهبه بتاعتها الاندفاع المذهل وصرخه الخوف وامواج عاتيه ودموع الملكه. وبتكون ملكه البحر جميله جدا، فبينبهر الكل بجمالها، وفجاه بيحسوا انهم مش طبيعيين، وده بسبب سحر الفتنه اللي بتستخدمه ملكه البحر. فبيتاثروا كلهم ما عدا لين، فبيستخدم لين مهاره صفاء العقل، بيقول لهم ما تقلقوش ده مجرد سحر. فبترد مياو وبتقول له ملكه البحر عندها سحر فتنه واحنا كلنا واقعين فيه، لكن لحسن حظنا لين كان معانا هنا وقدر يوقفها، والا كنا هنتمحي من الوجود. بعد كده بتظهر هاله من القوه حوالين ملكه البحر، وفجاه شكلها الجميل بيتحول لوحش كبير، ونشوف عينيها باللون الاحمر وملامح الغضب على وشها. وهنا ملكه البحر بتستخدم صرخه الخوف، فبتعمل موجه ضخمه من المياه والرياح حواليها. وفي اللحظه دي تاو بتقول لنفسها بالنظر ان هو ملكه البحر الا شكلها قويه جدا، واحنا مجرد فريق من 6 افراد بس عاديين، عشان نقتلها الموضوع هيحتاج وقت مننا على الاقل ساعه. ودلوقتي انا مش متاكده ايه اللي هيقدر لين يعمله بالقوه اللي عنده، وقوه ملكه البحر جباره جدا ومش هتقدر الهيكل العظميه تتحملها كتير. في الوقت ده بنشوف ملكه البحر بتوجه بعصاها ضربه للهيكل العظمي بتقضي عليه تماما. وقتها تاو بتطلب من دوان يعززهم بالقوه ويستعد للمعركه، وبتفكر تاو ان مجرد ما بتسقط الهيكل العظميه الخاصه بلين هيهجموا. في اللحظه دي لين بيقول لها مفيش داعي، وبيستخدم لعنه التباطؤ، فبيأيد ملكه البحر بسلسله من الطاقه. وهنا ملكه البحر مش بيكون قدامها حل غير انها تستخدم مهاره الامواج العاتيه، بتعمل اعصار ضخم جدا وتقدر تدمر 12 جندي من الهيكل العظميه في مشهد ولا اروع. في اللحظه دي تاو بتتوتر جدا وبتقول ان الهيكل العظميه مش هتقدر تصمد اكتر من كده، واكيد دورهم هم قرب. فبتطلب من لين يأمر الهياكل تتراجع عشان يتقدموا هم، لكن لينه بكل قوه بيقول للهياكل دلوقتي جه الوقت عشان تلعبوا اللعبه الصح، وبيستدعي ال 87 هيكل عظم ومحارب اللي كانوا باقيين. فبيتفاجئ الكل وبيسالوا لو ده حلم، ويشوف ان عددهم لا يحصى. وهنا بنشوف الصدمه على وش مياو، وبتقول ازاي كان معاه العدد الهائل ده من الاستدعاءات، مجربش يستدعيهم كلهم قبل كده. في نفس الوقت دوان بيقول دي حاجه مرعبه جدا، ونينج هنا بتفكر وبتقول انا كنت متوقع انه هيعمل حاجه زي كده بس مش بالطريقه دي، عملها فوق التوقعات. بتهجم الهيكل العظميه بكل قوه على الملكه، وبيستمروا في اصابتها لحد ما بيحصلوا على دموع الملكه. بعد كده بنشوف مياو مرعوبه وبتشوف ان مستواها قليل جدا ومستحيل تواجه قدره ملكه البحر، لكن لين بيطمنها وبيفكر ان حيوتها مرتفعه جدا، عشان كده قوه ملكه البحر مش هتاثر على حيوتها باي ضرر، غير ان جنود الهيكل العظميه ارواح ميته لا بيحسوا بعاطفه ولا بيخافوا ولا بيحسوا بالم. بنشوف بعد كده ان الهيكل العظميه بتستمر في اصابه ملكه البحر لحد ما بتعيط دم. وقتها النظام بيبلغهم انهم قتلوا ملكه البحر وحصلوا على سيف ملكه البحر من المستوى الفضي، وعصا ملكه البحر من المستوى الفضي برضه، ودموع ملكه البحر. وقتها نينج بتمسك دموع ملكه البحر وبتكون منبهره جدا، وبتقول احنا خلصنا مهمه الاختبار فعلا بنجاح، وقربنا خطوه كمان من اكاديميه التكوين. فبتقول تاو ايوه ده صح فعلا، مجرد ما بنخلص شويه مهمات تجريبيه ونزود مستوياتنا هنقدر اكيد ندخل اكاديميه التكوين، لولا ما كناش هنقدر نعمل الاختبار ده ابدا، على عكس لينغ اللي خايب املنا كلنا، انا عمري ما هشكل فريق مع امثاله في المستقبل ابدا. بعد كده لين بيسال نينغ لو معاها تعويذه فتره تهدئه، فبترد ايوه، هو انت ناوي على ايه بالظبط؟ فبنصدم الكل، شغل كده
بطلنا عايز يعيد الزنزانه تاني. بعد كده بتفاجئ البريطانيون بان لين وفريقه خارجين بعد نص ساعه بس من الوقت، فبيتريقوا بيقولوا شكلهم ما عرفوش يعملوا حاجه ولا يواجهوهم ولا قدروا يواجهوا اي وحش، عشان كده هربوا، واكيد الهياكل بتاعتهم مش خطيره زي ما بيظهروا. وبتكون الفرقه التانيه قلقانه على لين وبيقولوا مفيش مشكله لو ما قدرش يطهروا الزنزانه، المهم انهم بامان. هنا لين بيفرح وبيضحك وبيقول هم ما ماتوش، طب دخلوا الزنزانه ليه لما هم بالحاله دي؟ وقتها تاو بتقول لفريقها خلوا بالكم محدش دخل الزنزانه غيرنا، فبترد لين وبتقول لها ما تقلقيش لين معانا. بعد كده بتستخدم تعويذه فتره التهدئه وبيستعدوا عشان ينفذوا اللي خططوا له، وبتفعل التعويذه وبتدخل هي ولين بس الزنزانه. فبتفاجئ الكل ازاي ننغي معاها عنصر من مستوى عالي، وازاي دخل الاثنين بمستوى صعوبه الكابوس، وبيقولوا دول اكيد بينتحروا. وانا تاو بتكون متوتره جدا وبتقول دلوقتي لازم نعتمد عليهم، بس بتبتسم مياو وبتطمنها، وغير انهم كمان شافوا مهارات لين القويه. وبتقول تاو عندك حق، حتى لو كان بمستوى الكابوس فلين لوحده يقدر يطهرها. نرجع لينجا وبتشكر لين انه ساعدها ترتفع بمستوى بالسرعه دي، وبتقول له كويس ان احنا ما استسلمناش في نص الطريق. تعوزت فتره التهدئه تكفي مرتين عشان نطهر الزنزانه، لازم نستغل الفرصه وناخد دموع الحريه الثالثه. فبيستدعي لين الهيكل العظمي المحارب وبيقول يلا نطهر الزنزانه باسرع وقت ممكن. بيستمروا لحد ما بيوصلوا للثعبان فبيقتلوه، وبياخدوا سيف من المستوى الفضي ونقاط كتير جدا. هنا لين بيفكر ان المره اللي فاتت خدوا نص ساعه علشان يوصلوا للمرحله دي، لكن المره دي في 5 دقائق بس. فبتقول له لينجا بس انت جامد قوي يا صاحبي. فبيرد لين وبيقول لها مش عايزين نتكلم كتير، خلينا نروح قصر ملكه البحر. وبعد ما بيقضوا على الحراس فبتظهر ملكه البحر تاني، فبتستخبى لينجا في لين عشان ما تتاثرش بسحرها. وهنا لين بيستخدم تاني مره لعنه التباطؤ فبيأيدها. بعد كده بيستخدموا انفجار الجثث فبيقضي عليها تماما، بيحصل على سيفها وسحرها ودمعه حريه البحر. فبيرتفع مستوى لينجا فبتفرح. وقتها لين بيقول لها خلينا نروح في جوله كمان وناخد باقي الدموع. بفكر لين ان اول مره شاف نينجا كانت في المستوى 19، هو في المستوى العاشر. بعد كده وصلها بس للمستوى ال20 ومبسوطه جدا، وبينه الزنزانه مره تانية بس المره دي في 10 دقائق بس. فبينصدم الكل وبيفتكروا انهم ما قدروش يعملوا اي حاجه جوه خلال ال10 دقائق دول، بس بيكونوا طهروا الزنزانه للمره الثالثه في اقل من 10 دقائق. بعد كده بتختفي الزنزانه تماما، فبيتفاجئ الكل بيقولوا انها المفروض ما تختفيش الا لما ياخدوا الدموع كلها. وهنا بيشوفوا ان ده بسبب لين وفريقه، لان هم اللي دخلوا الزنزانه مره تانية. في الوقت ده الكل بيغضب وبيشن البريطانيون هجوم على لين وفريقه، وفجاه بيستخدم لين لهب الروح. في نفس الوقت مستدعي بريطاني بيستخدم الاستدعاء الملكي، لكن لين بيقدر يهزمه. بعد كده لين بيطلق مجموعه من الهياكل العظميه وبتقتل البريطانيون ووحوشهم القويه. وقتها هيكل لين بتقوم بالواجب. بيتفاجئ الكل وبيشوفوا انها فئه اسطوريه، فبيشوف واحد من البريطانيين انه لازم يبلغ عن شخص صاحب فئه قويه جدا في امبراطوريه شينشيا. في الوقت ده البريطانيون بيخافوا جدا لدرجه انهم بيهربوا، فبيتضايق لين وبيغل اكتر وبيقول انا مش هسيبك يا لين. وبعد كده بيرجعوا للاكاديميه. بعد ما رجعوا الاكاديميه بيكونوا تعبانين جدا، وهنا تاو بتشكر لين وبتقول له المهمه دي كانت اهم مهمه بالنسبه لي. فبتضحك نينجا وبتقول لها مفيش داعي تشكريه، هو ما بيتكلمش كتير بس هو لطيف. وترد تاو بتقول لها انت ليه دايما بتكلمي بداله. بتوصل رساله لين عشان يروح مكتب العميد. والاخر عظيم باي بيقول له كان ادائك افضل اداء في الاختبار. فبيستغرب باي وبيقول لنفسه الشاب ده مش بيتفاخر حتى بنصره ولا الهزيمه بتاثر فيه. وانا بقول لين انت عارف دموع الحريات مهمه في ايه؟ فبيتفاجئ لين وبيقول لنفسه هما بيستخدموها في ايه اصلا؟ فبقول له مش عارف. بيفكر مع نفسه وبيقول ان مش معقول دموع الحريات تكون مهمه قوي للدرجات دي. ابو العظيم باي دموع الحريات بترتبط بمعدل النجاح الموهبه في المستوى ال40، وهي من العناصر النادره اللي ممكن تصحي المواهب النادره برضه حتى لو كان مستوى ضعيف. وفي الوقت اللي كانت مملكه ساكورا بتحسب فيه وقت لما كان ظهور جزيره الحريات اللي انت عملته ده خلاهم يفشلوا، وجبت دموع الحريات للاكاديميه. لو في اي حاجه انت محتاجها قول لي وانا اعمل كل اللي اقدر عليه عشان احققها لك قصاد الانجاز اللي انت عملته ده. وقتها لين بيقول لنفسه دلوقتي انا مش لاقي اي معلومات عن اختي، يا ترى استغل الفرصه دي واساله ولا افضل ساكت؟ في اللحظه دي بيقول للعظيم باي انا عايزك تساعدني الاقي معلومات عن حد. هقول له العظيم باي انا كنت عارف انك هتطلب ده، اختك راحت مدرسه الخلق عشان كده مش هتلاقي اي معلومات عنها. مفيش اي معلومات عن كل الطلبه اللي موجودين في مدرسه الخلق. هقول لان نفسه هدف تاو النهائي هي كمان انها توصل لمدرسه الخلق وشيا، وقالوا لي قبل كده اروح المدرسه دي لو كان عندي فرصه ادخلها، واختي الكبيره دخلتها هي كمان لو كمان قدرت تدخلها في اقل من سنه. في اللحظه دي العظيم باي بيقول له اختك دخلت المدرسه دي فمش ممكن ابدا يكشفوا اي معلومات عنها، وما تقدرش تشوف اختك الا لو دخلت نفس المدرسه، ولو عندك اي اسئله اكتر لازم تنضم للمدرسه بنفسك وتدور هناك عن اختك. هبعت لك شروط القبول في المدرسه دي. بعدها العظيم باي بيقول له كده او كده انا كنت هقول لك عن اختك فدي اصلا مش مكافاه، تقدر تطلب اي حاجه تانية انت عايزها. برد عليه لين تمام انا عايز تعويذه التهدئه. هيتفاجئ باي بيقول لنفسه تعويذه التهدئه دي مش ممكن نشتروها من السوق عشان كده اكيد نادره جدا، الشاب ده دماغه شغاله واكيد محتاجها. بعد كده بيضحك باي وبيقول له اللي انت عملته في الامتحان كان ممتاز جدا، ومع ذلك مش سهل انك تشتري تعويذات التهدئه حتى لو كانت لمستوى المبتدئين. بالنسبه لي الاختبار ده ما كانش كفايه، عندي مهمه تانية عايزك تعملها، لو خلصتها ساعدك تاخد واحده. فهنا بيوافق لانه بيفكر ان لو استخدم تعويذه التهدئه هيقدر يعلي مستواه بشكل اسرع وينضم للمدرسه اللي فيها اخته بشكل اسرع. في الوقت ده باي بيقول له لازم تستنى لحد لما توصل للمستوى 20 عشان تاخد المهمه دي، بس لو انت مستعجل جدا تقدر تروح قاعه الزنزانات في المدرسه عشان تزود مستواك بسرعه. خد ده حجر النقل الالي لقاعه الزنزانه،
الطلبه هنا مش مؤهلين ياخدوه، لكن انت تستاهل ده. في لحظتها لين بيفعل حجر وبينتقل، فبيستغرب العظيم باي وبيقول هو انت مش هترتاح ولا ايه ده؟ انت لسه مخلص الاختبار دلوقتي. فبيوصل لين لقاعه زنزانه الاكاديميه، فبيتفاجئ ان فيها زنزانه العظام المدفونه، ودي مستواها عادي ومحتاجه حد في المستوى ال25، ولازم عشان تدخلها تكون شاطر جدا في المهارات الخاصه بالنار. وفي زنزانه معركه الفيلق الدمويه، ودي مستواها بصعوبه الكابوس ومحتاجه للمستوى من 20 ل25 عشان تقدر تدخلها. لازم تبقى محترف جدا في العلاج وعندك مجموعه كامله من المعدات البرونزيه. وفي زنزانه ثالثه اسمها برج الليل الاسود، وصعوبتها من مستوى الكابوس، ودي محتاجه فارس بقى من مستوى ال30 او اعلى من كده، ودي اللي هيدخلها لازم يكون عنده مجموعه كامله من المعدات الفضيه. فبيبص لنا على شروط دخول المدرسه، فبيلاقي ان لازم مستواه يعدي من مستوى ال30. وقتها بيقول لنفسه اختي قدرت توصل لمستوى 30 في خلال 4 شهور بس بعد ما وصلت الاكاديميه هنا. وتاني شرط انه لازم يخلص زنزانه جبهه الهويه اللي من المستوى ال30، ودي بقى بتكون مستوى الجحيم. والشرط الاخير انه يبقى عنده 1000 نقطه مساهمه. فبيتفاجئ لانه بيقول لنفسه بوابه الجحيم اكيد اصعب بكتير من بوابه الكابوس، انا مش عارف لو كنت اقدر اعمل ده لوحدي ولا لا، وازاي كمان هلاقي نقط المساهمه دي. فجاه بتظهر بنت جميله جدا وبتقول له هو انت اول مره تيجي هنا؟ انا هان اقدر اعرفك على الزنزانات اللي هنا. وقتها لين بيقول لنفسه شكلها كده عايزه شويه نقط عاديه. بقول لها انت عايزه قد ايه؟ فبتتحرج هان جدا وبتقول له محتاجه 100 نقطه هيبقوا كفايه. فعلا لين بيحول لها 100 نقطه فبتشكره وبتقول له في قاعده زنزانات، في زنزانتين تحت المستوى ال20 وال18، وفي زنزانه بين ال20 وال30، و20 زنزانه تانية بين المستويات 30 و40، وفي 52 زنزانه بين المستوى ال40 وال70. وغير ان في زنزانتين كبار جدا ممكن يدخلهم 40 شخص مع بعض، في زنزانه ممكن يدخلها 100 شخص. يعني كده اللي موجود هنا 95 زنزانه، وكل زنزانه ليها سجلات تصفيه، ولو حققت رقم قياسي جديد في تصفيه الزنزانه هتاخد مكافآت كتير جدا. واحنا دلوقتي في مركز تجنيد المهام، والفرق تقدر تكمل المهمات هنا عشان تكسب نقط، تقدر كمان تعمل فريق وتضم اعضاء فيه. في اللحظه دي بيسرح لين، وقتها هان بتقول له ايه رايك؟ انت عندك اي اسئله؟ فبرد لين عليها وبقول لها ازاي اخد نقطه مساهمه. وبتقول له هان عشان تاخد نقطه مساهمه لازم تكسبها لما تشارك في المحاكمات اللي الاكاديميه بتعملها وتكمل المهمات دي. وانا لين بيقول لنفسه انا محتاج 1000 نقطه مساهمه عشان ادخل المدرسه، واحاول اجمع اكتر عدد من النقاط في المهمات اللي ممكن ادخلها. وفي اي مهمه هنا اعملها بتكون 10 نقط بس، في معظمهم هاخد من 2 ل 3 نقط. في اللحظه دي هان بتقول له صعب جدا تاخد نقط مساهمه، لما بتخش مهمه وبتكملها بسرعه بيكون في شخص تاني بيخلص المهمه اسرع، فبتتقسم النقط. ونقط المساهمه مهمه جدا عشان المدرسه. وهم واقفين فجاه بيجي لين اشعار ان هم خدوا 50 نقطه مساهمه وقسموها عليهم، وهو خد 20 وتاو خدت 30 نقطه، مبسوطه جدا. وقتها الكل بيستغرب وبيقولوا هو اللي سمعناه ده مظبوط؟ خد 50 نقطه مساهمه؟ ده مستحيل، ازاي ياخدوها مره واحده؟ دول اكيد بيهزروا، دول حتى مش مستواهم عالي. في الوقت ده هان بتقول له يا ساره بتدور على فريق دلوقتي عشان تصفي الزنزانه. تفاجئ ان لين بيفعل الغابه المتحوله، ودي زنزانه من مستوى ال17 ومحتاجه مستويات من 15 ل19، واعلى رقم حققوه في الزنزانه دي هو 58 دقيقه. هنا لين بيقول مفيش اي حد كسر الرقم القياسي من 3 سنين، اسمحوا لي بقى انا اللي هعملها المره دي. بختار لين مستوى الكابوس، فبيتفاجئ الكل وبيقولوا ازاي بيختار غابه متحوله؟ احنا افتكرنا ان هو شخص مهم بس طلع تحت المستوى ال20، ممكن يكون خد 50 نقطه عاديه بدل نقاط المساهمه واحنا فاكرينها نقاط مساهمه. وبيدخل لين الزنزانه، وقتها الكل بيقولوا خلينا نشوف لما يخرج من الزنزانه دي هيوصل للمستوى ايه. فبيطلق لين هنا الهياكل العظميه المحاربه، فيبداوا يقتلوا الوحوش اللي موجوده في الزنزانه. وحش الزلزله دي دب متحول من مستوى ال17 ومستوى ال18. وقتها الهياكل العظميه بيقتلوا الوحوش وبياخدوا جلدهم. وهنا لين بيقول لنفسه الهياكل العظميه بتاعتي تقدر تتعامل مع الحاجات التافهه دي، وانا هروح على طول للزعيم بتاعهم عشان اوفر الوقت. وبيلاقي الزعيم فبيقول اخيرا لقيتك. وبيكون الزعيم سلحفاه التنين المتحوله من مستوى 19 ومهاراتها العض والاجتياح والدفاع الفائق. في اللحظه دي لين بيقول لنفسه قوه الزعيم دي عاليه جدا، قوي واعلى من الحريات اللي من مستوى ال24. وبتهجم الهياكل العظميه على السلحفاه، وقتها بتستخدم الدفاع الفائق، بتصدر لهم الدرع اللي على ظهرها. فبقول لين هجمات الغضب بتاعه الهياكل العظميه بتاعتي ضررها كبير جدا، لكن السلحفاه بتقدر تصدها. دلوقتي فهمت ليه مفيش حد سجل رقم قياسي جديد، بس انا مستعجل ومش هستنى عليكي. فجاه هنا لين بيستخدم لهيب النار وبيقول عشان كده انا هتعامل معاكي بالطريقه دي. وبلهيب النار بيقلب السلحفاه، فبتهجم الهياكل العظميه وبيستخدموا هجوم الغضب فبيخلصوا عليها. وقتها هنا النظام بيبلغوا انه قتل السلحفاه التنينيه المتحوله وخد سلاح من مستوى برونزي، وكمان قبضه سلحفاه التنين ودرع من مستوى برونزي، والدرع ده من درع السلحفات التنين التقيل، وخد نواة وحش من مستوى منخفض. وهنا لين بيقول لنفسه انا خدت حوالي 35% من اجمالي الخبره، اكيد لو صفيت الزنزانه الثانيه هيبقى كفايه جدا عشان اوصل للمستوى ال18. يا ترى هي مكافاه اني سجلت رقم قياسي جديد. اول ما الكل بيسمعوا صوت الجرس بيعرفوا ان في حد حقق رقم قياسي جديد، ويبدا الكل يسال نفسه يا ترى انهي فرقه ممكن تكون بالمهاره دي. بعدين احنا ما شفناش اي حد بيدخل الزنزانه، وهنا بقى بيرد النظام على الاتصالات الكتير دي وبيعلن عن تحقيق لين الرقم القياسي ووصوله للمستوى ال17.
وحصوله على لقب مستحضر الارواح. غير كده حصوله على 1000 نقطه و5 نقاط مساهمه، وبكده بيوصل لين المركز الاول وبيتفوق على الكل. اول لما بيسمعوا ده طبعا الكل بيكون مصدوم ازاي حقق الرقم القياسي ده لوحده، ومنهم اللي غيرها هتاكله من جواه ومش عارف يداري حقده ده. مع كل ده لين كان عمال يفكر في نقاط المساهمه اللي حصل عليها، وبقول بينه وبين نفسه لازم يحقق ارقام قياسيه جديده، وعلى طول بيدخل زنزانه تانية، وده بيخلي الباقيين يستغربوا اكتر. واول زنزانه بتقابل لين جواه هي زنزانه عش العنكبوت، لكن بتكون قدام لين مشكله، وهي ان من متطلبات دخول الزنزانه دي والقتال فيها هي الوصول للمستوى 18، ولين لسه يدوب واصل للمستوى 17. وهنا بقى بيقرر لين انه يخرج تاني ويدخل زنزانه الغابه المتحوله مره تانية ويوصل للمستوى 18، بعدين يرجع هنا تاني. وخروجه ده بيخلي الكل يستغرب، بس على طول بيفهموا هو عايز يوصل لايه بالظبط. المهم لين بيدخل زنزانه الغابه المتحوله بعد اقل من نص ساعه بيخرج هو محقق المستوى 18، وعلى طول بيدخل لين زنزانه عش العنكبوت وسط اعجاب البعض بمهاراته، وبيسالوا بعض اذا كان ممكن يحقق الرقم القياسي الجديد في زنزانه عش العنكبوت كمان. وهناك في زنزانه عش العنكبوت بتكون الدنيا كلها ضلمه، وبيستخدم لين قوته وبينور لنفسه بايده، وهنا بيبان المكان قدام لين وكانه متاهه. في اللحظه دي بقى بيقرر لين يستعين بهياكله العظميه عشان يلاقي المخرج بتاعه. وفي رحله بحث الهياكل العظميه عن مخرج للمتاهه دي طبعا بتقابلهم وحوش الزنزانه، وهي العناكب. تقدر الهياكل العظميه تقتلها وتهزمها بكل سهوله، وعشان لين يسهل على هياكله العظميه كمان بيقرر يستخدم تقنيه انفجار الروح، ويقدر بضربه واحده بس يقتل اكتر من 100 عنكبوت صغير. وفجاه هنا بيلاقي لين ان العناكب متلميه على اجسام الهياكل العظميه. ساعتها بيحاول لين يرجع هياكله العظميه لكنه بيفشل، هنا بيكون مصدوم ومش عارف ايه اللي ممكن يعمله. واثناء ما لين بيحارب العناكب دي بيقرر هنا انه يفجر الهياكل العظميه، وبكده بيضرب عصفورين بحجر، واحد لان اكيد العناكب هتموت معاهم، والتاني كده اصلا الهياكل العظميه بتموت وبترجع تعيش تاني. فعلا بينجح لين انه بيقتل كتير من العناكب وبتزيد خبره لين اكتر، وعلى طول بيستفيد لين من الحركه دي بيكررها كذا مره لحد لما بيقتل كل العناكب الصغيره في 10 دقايق بس. وهنا بيجي دور ملك العنكبوت، اول ما لين بيشوفه بيضحك وبيقول له اخيرا لقيتك. بيقدر لين انه يخلص عليه هو كمان بسهوله جدا. وبعد ساعه ونص جوه الزنزانه اخيرا بيطلع لين، والكل فاكر ان لا يمكن شخص واحد بس يقدر ينهي الزنزانه كلها لوحده بسبب عدد العناكب الكبيره اللي جواه. وبتحاول هنا انت طيب خاطر لين، لكنها هنا بتتفاجئ ان هو بيقول لها انا صفيت الزنزانه كلها فعلا. ساعتها هان بتكون مصدومه وبتقول في سرها معقوله يكون عمل كل ده لوحده وبالسرعه دي؟ ده بالسرعه اللي عنده دي زي 5 اشخاص بالظبط. ده غير كده باين عليه انه مرتاح وكانه ما عملش اي حاجه جوه، ده كانه مش بيقاتل اصلا. بعد كده لين بيسال شو لو تعرف اي زنزانه فيها اعلى نقط خبره، فشو بتقول له من بين كل الزنزانات اللي تحت المستوى 25 في زنزانه عش العنكبوت، ودي اكتر واحده فيها نقاط خبره. فبيقول لين لنفسه بالرغم ان خبره زنزانه عش العنكبوت بتساوي 3 اضعاف الخبره اللي موجوده في الغابه المتحوله، بس عشان اخلصها احتاج وقت كبير جدا. رغم كده هتساعدني اخد نقاط خبره كتير. لو صفيت زنزانه عش العنكبوت مره هيبقى كاني صفيت زنزانه الغابه المتحوله 4 مرات. وقتها النظام بيبلغه نستهلك نقط عشان نرجع ظبط وقت التهدئه. في الوقت ده لين بيقول لنفسه عشان اصفي الزنزانه دي هحتاج نقاط كتير جدا عشان اوازن وقت التهدئه. في اللحظه دي لين بيقول لها طب ما تعرفيش زنزانه سريعه واخد منها نقاط خبره كتير. فهنا بتفكر شو بتقول له لو عايز زنزانه سهله وتديك نقاط عليها ممكن تعمل فريق وتروح زنزانه السحر الطاغيه، ودي زنزانه كبيره جدا ومحتاجه للمستوى 25، بس ممكن تدخل وانت في المستوى 20، وعشان تدخل محتاج تشكل فريق من 40 شخص. في لاعبين كتير خدوا نقاط وجابوا تلاميذ جدد ودخلوا صف الزنزانه معاهم. اتفاجئ لانه بيقول لنفسه الزنزانه كبيره جدا، بس يا ترى هقدر اصفها لوحدي ولا لا، وهقدر ادخل فيها وانا في المستوى 20 ولا مش هينفع. العظيم باي محتاج مني اوصل للمستوى 20، فلازم اتحرك بسرعه عشان اقدر اجمع النقاط اللي هو عايزها. هنا بيتحرك لين، فبتتفاجئ شو بتقول له هو انت هتروح تصفي زنزانه عش العنكبوت ده لوحدك؟ فبيضحك لين وبيقول لها انا عايز اخد نقاط الخبره كلها لوحدي. في الوقت ده العظيم باي بيكون مجمعهم كلهم وبيوريهم ايه اللي لين بيعملوا في تصفيه الزنزانات. بقول لهم انتوا شايفين ايه اللي بيحصل؟ انتوا اكيد مصدومين رغم ان قابلته قبل كده، بس كل مره بشوف فيها معركه من المعارك بحس ان انا متفاجئ. وانا واحد من الموجودين واسمه مانغ بيقول له ازاي شخص واحد يصفي زنزانه الحريات وياخد دموعها لوحده؟ بص كمان تعابير وش اهالي البلد كلهم مصدومين. بيقول لهم غشيان عميد اكاديميه شاه جانج طلاب الاكاديميه كلهم مش ممكن حتى يتقارنوا بطالب جديد قدر يخلص امتحان القبول لو ما حضرش ولا دوره من دورات الاكاديميه. وقتها مانغ بيقول لباي بما انك قابلته يا ترى موهبته ايه؟ فبرد عليه باي وبيقول له عنده موهبه التعزيز، لكن كم مره يقدر يعزز مهاراته انا مش عارف. فبيقول مانغ من خلال اللي احنا شايفينه ده اكيد شاطر وممتاز. فبقول له باي انا كمان اعتقد انه هيبقى له مستقبل واعد. واخته هي كمان انضمت لمدرسه الخلق ولسه المفضله عند العجوز. لو العجوز ده درب افضل التلاميذ انا وانت عارفين ان عنده نظره حلوه في التلاميذ، واعتقد ان لين هو كمان هيتقبل في المدرسه. فبقول مانغ واضح ان البشريه هتفوز بنجمين جداد قريب. وبقول له غشيان من اللي انا شايفه ده هيبقى راجل بقوه جيش كامل يقدر يقاتل 1000 واحد لوحده. ومن
فبنرجع لان هو بيقول ما اخترتش اقتل كل العناكب المره دي، بالرغم ان خسرت شويه نقط خبره بس خدت 70% منها. وقتها التصفيه بقت اسرع بكتير عن الاول، اكيد هكسر الرقم القياسي المره دي. فجاه بيرن الجرس تاني، فبيتفاجئ الكل وبيقولوا يا ترى مين اللي كسر الرقم القياسي المره دي، وبيقولوا ان لين هو اللي لسه داخل الزنزانه حالا، فبيشوفوا ان هو اكيد شاب موهوب جدا. وقتها بنشوف لينغ اللي بيكون بيغل منه من اول ما دخل الاكاديميه، بيقول هي فين الموهبه اللي عنده دي؟ ده مجرد طالب عادي لسه مخلص اختبار الدخول وعنده واسطه العظيم باي، ممكن يكون لها كنز قوي، والا ازاي هيقدر يصفي الزنزانه من مستوى الكابوس لوحده. وقتها شو بتقول له انت ايه مشكلتك مع الطلاب العاديين؟ ما لو تقدروا تعملوا ارقام قياسيه انتوا كمان ما تعملوها. وبيتعرف الشاب على لينغ وبيشوف انه بيغل جدا، وبيقول له انا عارفك كويس، انت من اكاديميه شيا جانج، انا كنت فاكر ان الاكاديميه دي كويسه، انت عندك دليل عشان تشهر بيه بالطريقه دي؟ في الوقت ده بيخرج لين وبيصدم الجميع وبيكون في المستوى 19 وحصل على مهارات ومعدات اكتر، فبيتفاجئ كله بيقولوا تحقق رقم قياسي جديد اسرع بنص ساعه من الرقم القياسي اللي قبله. رغم كده في واحد بيقلل منه من قدراته. اول ما لين بيشوف لينغ وبيقول له هو انت تاني؟ ده لينغ وبيقول له بلاش تفتخر قوي كده بنفسك، مش عشان معاك واسطه العظيم باي هتعمل علينا الشبح، انت مجرد مسجل اهداف زباله. ده منه لين جدا وبيبص له بصه كلها شر، بيقول له انا اتحملت ما فيك كفايه. في نفس الوقت بيقول لنفسه مش عاوز اعمل مشاكل هنا في الاكاديميه. فبيتوتر لينغ وبيقول له انت فاكر ان انا خايف منك؟ وهو هنا بيكون خايف جدا منه، وبيقول لنفسه انا ليه خايف قوي كده؟ ولا انا اللي بتخيل بس؟ وهنا لين بيقول لنفسه لو ضربته او اتخانقت معاه هكون هنا بضيع في وقتي، انا لازم اوصل للمستوى ال20 النهارده. وبيدخل هنا لين الزنزانه تاني بيقول انا لازم ارفع مستوايا، وبخلص بسرعه الزنزانه وبوصل للمستوى ال20. فبيسأل يا ترى احصائياته وصلت لايه، وبتكون مهاراته ارتفعت جدا، والمعدات اللي معاه هي الكتاب السحري لملك الغيلان ورداء الذكاء، ومساحه الاستدعاء عنده وصلت ل 200 هيكل عظمي، وخد موهبه البركات الشامله، ومهاراته السلبيه بقت مهارات نقل الضرر وشعله الروح واستدعاء الهيكل العظميه، وكلهم من المستوى ال20 ما عدا انفجار الجثث من المستوى ال2 واللعنه البطيئه من المستوى الاول. فبيتفاجئ هنا لين وبيقول لنفسه مهاراتي في استدعاء الهياكل زادت، خلينا نشوف الهياكل العظميه المحاربه من الدرجه الفضيه بقت عامله ازاي. فبيستدعي هيكل عظمي من المستوى الفضي، فبيتفاجئ ان استدعائه سحب كتير من نقاط الروح. وقتها لين بيقول لنفسه بعد زياده مهاراتي احصائيات الهيكل بقت مساويه لزعيم الزنزانه، ومهاراته ارتفعت هي كمان، بس تكلفه استدعائي بقت عاليه، ومعداتي دلوقتي بقت ضعيفه جدا. جه الوقت عشان اغيرها، ومن ناحيه تانية لازم ابيع المعدات الدرجه الفضيه واشتري مخطوطات مهارات. بخرج لين من الزنزانه بقول انا فاكر ان المركز التجاري كان هنا. في نفس الوقت الكل مصدوم بيقول ايه ده خرج برقم قياسي جديد مره تانية، وارتفع كمان في المستوى، وكده ارتفع مستويين في يوم واحد، وخلص الزنزانه في نص ساعه بس المره دي، رغم انه حقق رقم قياسي قبل كده بس على طول بيحقق رقم قياسي بعده. وبيروح لنا عشان يبيع المعدات اللي معاه ويشتري مخطوطات مهارات من المستوى مبتدئين. فبيتفاجئ التاجر وبيقول لنفسه مش هو في المستوى ال20 ازاي عنده معدات زي دي؟ يا ترى جابها منين؟ وبيقول له تمام بس انت عايز تبيع المعدات دي كلها، انت في المستوى ال20 يعني تقدر تستخدم المعدات اللي من الدرجه الفضيه. فبقول لنفسه المعدات جديده بس المعدات العاديه من الدرجه الفضيه مش مهمه قوي بالنسبه لي، وبالرغم من المعدات دي كلها لها تاثير كويس في تحسين المهارات بس مش كويسه زي موهبتي. وانا التاجر بقول له لو شايف ان المعدات اللي بتشتريها بالعملات الذهبيه مش كويسه مفيش مشكله، احنا عندنا محلل النقط هنا في حاجات تانية كويسه. فبقول له لين وريني اللي عندك. باخد التاجر الحاجات وبقول له انا اروح ابيع الحاجات دي وتقدر تبص على الحاجات اللي موجوده حواليك. هو بيشكره لين. وفي المركز التجاري بيقابله سيف روحي طويل من الدرجه الفضيه، هو جزء من مجموعه روحيه اللي عملها تشانج تاي. فبيتفاجئ لين وهنا بيقول لنفسه المعدات اللي هنا افضل بكتير بس السعر مش رخيص جدا، قطعه واحده بس ب 3000 نقطه، فطبيعي ان الطلاب الجداد مش هيقدروا يشتروها. وبيلاقي باقي مجموعه تشانج تاي عباره عن رداء روحي طويل من الدرجه الفضيه وخاتم روحي من الدرجه الفضيه. وقتها لين بيقول له المجموعه دي كويسه جدا وممكن تزود الروح 800 نقطه، بس بالرغم انها كويسه جدا بس ده كل اللي تقدر تعمله. بعد كده بيشوف لين مجموعه من الناس بيسالوا عن سلاح مكسور، بيقولوا ليه سعره 50000 نقطه، وبيشوف انه ولا ليه اي لازمه. وقتها لين بيقول لنفسه يا ترى ومتاكدين ان فعلا السلاح ده مش مهم للدرجه دي؟ وبقرب لين من السلاح بيقول لنفسه ايه ده 50000 نقطه، السعر ده عالي جدا، انا متاكد ان محدش يقدر يشتري السلاح ده بسهوله. وبيكون السلاح عباره عن منجل داناتوس نامي بيستخدموه من المستوى الاول، مجرد ما بيمتص روح الهويه بياخد نقاط خبره، وبيستهلك نقط الروح عشان يستدعي البطل الجنرال الميت اللي بيشكل الجيش وبيقدر يدي مهارات جديده بعد الترقيه. فبيتفاجئ لين وبيقول لنفسه دي مجموعه ارواح الموت، ده يقدر يستدعي بطل جنرال الهياكل العظميه المحاربه بتاعتي. ده غير كده ان جيش الهياكل العظميه بتاعتي محتاجه القائد، فيمسكوا لين ومجرد ما يمسكوا لين بيظهر وراه وحش. وقتها لين بيقول لنفسه بالرغم ان ما فيهوش اي ميزه مجرد انه حته حديده في عين الباقيين بس يقدر يستوعب ارواح شياطين الهويه عشان يرتقي. بعد كده بيتفاجئ التاجر ان لين عايز يشتريه، بيقول له انت متاكد ان انت عايز السلاح ده؟ انت عارف ده تكلفته قد ايه؟ فبرد عليه لين وبيقول له اه طبعا شفت السعر ودي بطاقتي. فبينصدم التاجر ان لين
معاه 130 ألف نقطة. بيقول لنفسه أنا مش قادر أصدق إن حد زي لين عنده النقط دي كلها. بياخد لين المنجل وكل الحاجات اللي اشتراها وبيمشي. وقتها التاجر بيقول لنفسه المنجل ده فضل في المركز التجاري فترة طويلة جدا، ما كنتش متوقع إن أخيرا ممكن حد يشتريه. بعد كده لين بيقول مفيش شياطين هوية دلوقتي عشان أجرب عليها المنجل ده، عشان كده هستخدم مواصفات يمكن أفوز بشوية مهارات جديدة. مع المواصفات الكتيرة دي أكيد أقدر أكسب شوية مهارات جديدة المرة دي. باخد المواصفات واحدة واحدة بيبدأ يفعلهم. أول واحدة بتديله درع هيكل عظمي، وده بيزود 100 نقطة دفاع جسمي وبيخليه يقدر يقاوم الهجمات بنسبة 10%، وبيستمر لمدة 5 دقايق. فبيتفاجئ لين وبيقول لنفسه دي مهارة دفاعية مش وحشة أبدا، أخيرا في مهارة ممكن تحميني بسبب التعزيز. اللي 100 نقطة هيبقى ال 1000 نقطة دفاع جسمي، المقاومة هتبقى 100% ضد هجمات العناصر. وبيجرب لين الدرع فبيكون وراه درع عظمي ضخم بيحميه. وفي المصفوفة التانية بيفوز بساحر الظلام، الهيكل العظمي من الدرجة الحديدية، وده عنده مهارة انفجار الجثث وبيولع في الهدف من بعيد، وبيحدد قوة الهجوم من خلال نقط الروح. وقتها لين بيقول لنفسه الساحر ده شبهي جدا، لكن مهاراته بتعتمد على الروح، كده الهيكل العظمي تقدر تهجم من بعيد، وكل ما مهاراتي تبقى افضل وارتفاع مستوايا سحرة الهيكل العظمي هتبقى اقوى بكتير. في اليوم التاني بيحس لين ان روحه خفت تماما. بيقول لنفسه انا لازم اسال عظيم باي عن المهمة دلوقتي. بروح لعظيم باي وبقول له انا دلوقتي في المستوى ال20، يا ترى ايه هي المهمة الجاية؟ فبيتفاجئ العظيم باي وبيقول لنفسه ازاي وصل للمستوى ال20؟ ده لسه ما عداش غير يوم واحد بس، ده اسرع مني بكتير جدا. وانا بقول له المهمة بسيطة، انا بس محتاج مساعدتك عشان احصل على حاجة. انت اكيد زرت قاعة الزنزانات واكيد عارف ان في زنزانة كبيرة اسمها صحراء الطاغية موجودة هناك. مهمتك ان انت تروح لزنزانة صحراء الطاغية دي وتاخد قلب الطاغية. بنشوف العظيم باي بيقول لين اكيد انت عارف ان زنزانة صحراء الطاغية زنزانة كبيرة محتاجة 40 لاعب عشان يدخلوها، فمش محتاج ان اقول لك تبقى قد ايه صعبة. انت اكيد فاهم لو قدرت تاخد قلب الطاغية خلال 3 ايام انا هساعدك تاخد تعويذة التهدئة للمبتدئين، ومش زي اي تعويذة موجودة في قاعات الزنزانات، ده ممكن توصل وقت التهدئة لشهر عشان تقدر تخلص الزنزانات المحصنة اللي مستواها عالي. ساعتها لما تقابلك حاجة صعبة تعويذة التهدئة هتظبط لك الدنيا. غير كده التعويذة دي تقدر تطورها زي ما انت عاوز بتعويذة التهدئة للمبتدئين. لو قدرت تكمل المهمة انا هقول لك ازاي تطورها هي كمان. في نفس الوقت باي بيفكر ان كده هيعلم لين ازاي يطور التعويذ، فبرد لين بكل قوة وبيقول له انا هجيب لك قلب ازاي. فبقول له باي انت عارف انا ليه اديتك 3 ايام بس؟ عشان لما تسخ خلال ال3 ايام دول هتعمل حفلة افتتاحية، فانا حابب انك ما تتاخرش. وبينطلق لين وقتها والشيخ بيسأل باي لو فعلا واثق ان الشاب ده قدها، فبيضحك باي وبيقول له انا مجرد ما بشوفه قدامي بحس ان راضي اكتر، انا بحبه بطريقته دي بهيئته الضعيفة دي بكل حاجة فيه. فبقول له الشيخ انت متأكد ان شخصيته دي اكيد هيقدر يروح الزنزانة لوحده؟ انا فاكر انك رحت الزنزانة دي قبل كده وانت في المستوى ال30 من غير ما تحقق اي حاجة فيها. فبرد باي عليه وبيقول له بس ده في حتة تانية خالص، ده اقوى مني بكتير في الوقت ده. بعد كده بنشوف لين في قاعة الزنزانات بيتفاجئ الكل وبيقول مش ده الخبير اللي حقق رقم قياسي امبارح اللي بيعمله قدام زنزانة صحراء الطاغية؟ دي زنزانة كبيرة جدا، يا ترى هيقدر يكسر الرقم القياسي فيها هي كمان؟ وبيستعد لين عشان يدخل زنزانة صحراء الطاغية. وقتها بيتفاجئ انها تابعة لأكاديمية التنين المحلق. فبيقول لنفسه يا ترى الأكاديمية دي قوية زي أكاديمية التنين التعبان؟ دي بتحتاج فريق من 40 لاعب. وقتها شو بتقول له هو انت بتفكر تدخل صحراء الطاغية؟ وبتقول لنفسها انا ما فكرش حتى يستريح بعد ما صفى زنزانات كتير امبارح، واضح انه مجتهد جدا. وهنا لين بيقول لها في حاجة جوه الزنزانة دي اسمها قلب الطاغية وانا لازم اجيبها. فتتفاجئ شو بتقول له انت بتقول قلب الطاغية؟ ده عنصر مش ممكن تلاقيه الا لو وقعت زعيم الزنزانة دي. القلب ده ممكن تعمل منه اكسسوارات قوية جدا زي عقد الطاغية، والقلب ده بيوقع كرة واحدة كل سنة، واخر مرة ظهر فيها قلب الطاغية كان من 2 سنين. فتتوتر شو بتقول له اوعى تكون بتفكر تتحدى صحراء الطاغية، ده جنان فعلا. وفين فريقك اللي هيدخل معاك؟ اوعى تكون بتخطط تدخل لوحدك، مفيش اي حد قدر يكسر الرقم القياسي لاكاديميه التنين المحلق من 4 سنين، انت متخيل؟ فجاه بيظهر فريق كبير جدا من اكاديميه باي لي، فبتقول له شو شايف الفريق ده كانوا بيستعدوا من وقت طويل جدا عشان يكسروا الرقم القياسي لزنزانه صحراء الطاغيه، وفضلوا يجهزوا نفسهم للموضوع ده لدرجه انهم حضروا مجموعه معدات من المستوى الذهبي. وانا زعيمهم بيقول اكاديميه باي لي لازم تحقق رقم قياسي، استعدوا واللي هيغلط مش هيحصل له كويس ابدا. بيفكر مع نفسه هو في حد تاني بيخطط يصفي صحراء الطاغيه غيرنا؟ احنا لازم نتحرك بسرعه. لكنهم بيتفاجئوا ان لين داخل لوحده. وقتها الكل بينصدم وبيقولوا هو هيدخل لوحده ازاي؟ يا ترى هيقدر يصفي زنزانه صحراء الطاغيه كلها لوحده؟ ده بجد ده ولا هزار؟ مفيش حد يقدر يصفي زنزانه كبيره زي دي لوحده. لو نجح المره دي التاريخ هيكتب اسمه. بيدخل لين زنزانه صحراء الطاغيه وبيتفاجئ ان ضوء الشمس عالي جدا، وهنا لين بيقول لنفسه ضوء الشمس ده مصعب عليا ان احدد الاتجاهات. واضح ان الزنزانه دي فعلا كبيره، الرقم القياسي بتاعها 16 ساعه، ده اكيد زنزانه ضخمه جدا مش مجرد زنزانه عاديه. شكل كده هحتاج استكشف خريطه الزنزانه لوحدي. بيستدعي لين الهياكل العظميه بتاعته وبنشرها في كل مكان.
مكان عشان يكتشف الاتجاهات، وبيقول لنفسه الزنزانه دي كبيره وهتكلفني 500 نقطه في كل مره عشان استدعي الهياكل، وغير كده عشان اجدد وقت التهدئه هياخد مني 200 نقطه. شكل كده 80,000 نقطه اللي معايا مش هيفضلوا كتير. فجاه بيكتشف ان الهياكل العظميه بتاعته بتقاتل وحش. الوحش ده هو شجره شبح الصحراء، واحد من الوحوش النخبه الخارقه، وعنده قوه كبيره جدا. فبيتفاجئ لانه بيقول لنفسه فعلا الزنزانه دي كبيره جدا، مجرد وحش عادي صغير قوته زي قوه زعيم المستوى ال 24 اللي قابلناه في زنزانه الحوريات. كويس ان قوه الهياكل العظميه بتاعتي زادت ووصلت للمستوى الفضي، ولا كانوا ياخدوا وقتهم عشان يتعاملوا معاهم. وبتبدا الهياكل العظميه تقتل وحوش شجره شبح الصحراء من مستوى ال 25. لين بياخد غصن شجره الشبح وبيحصل على نقاط خبره كتير جدا. بيتفاجئ وبيقول لنفسه الخبره اللي اخدتها دي زي ما اكون قتلت زعيم بالظبط، ولو قتلت وحوش الزنزانه دي كلها الخبره بتاعتي هتزيد جدا. المكان ده كنز هيزودني خبره كتير. وبفعل لين درع الهيكل العظميه وبيقول لنفسه الخطر حواليا في كل مكان، خصوصا الرمل ده مش مطمني ابدا، لازم اخلي بالي كويس واخد كل احتياطاتي. بعد ساعتين بيوصل لواحه، وقتها لين بيقول لنفسه واحه في الصحراء اكيد بتجمع وحوش كتير قريبه منها. وفجاه بيهاجموا عقرب الواحه العملاق واللي عنده مهاره ابره السم. بيقول لنفسه زي ما توقعت بالظبط، كويس ان انا متهورتش وقدمت اكتر من كده. وقتها الهياكل العظميه بيستخدموا الضربه الهاجه وبيقدروا يقتلوا العقرب، وبيفوز لين بابره السم. بعد كده بيقابل لين فاكهه غريبه جدا، وبيقول لنفسه ازاي حاجه زي دي موجوده في الزنزانه. بيشاور الهياكل العظميه بتاعته عشان يروحوا يجيبوا له الفاكهه دي، وبيقول هخلي الهياكل العظميه تخلص على العقارب والباقيين يساعدوني اجمع الفاكهه، اكيد لها لازمه، مش معقول العقارب دي كلها اتجمعت هنا من غير سبب غير الفاكهه دي. بيقدم له احد الهياكل العظميه الفاكهه وبيقول لنفسه يا ترى ايه هي فايده الفاكهه دي. فجاه النظام بيقول له دي فاكهه واحه الصحراء، ترجع كميه كبيره جدا من القوه الروحيه بسرعه، بس لازم تتاكل خلال 5 دقايق بس. لين بيتفاجئ وبيقول لنفسه ازاي فاكهه ترجع ليه القوه الروحيه. بياكلها وبيلاحظ ان قوته الروحيه بترجع بسرعه جدا، وبيقول في فاكهه كفايه هنا كده قوتي الروحيه مش هتتاثر باي حاجه. بيستدعي لين الهيكل العظمي الساحر وبيقول لنفسه المكان ده مثالي جدا عشان اقدر اتمرن على المهارات الجديده واحسنها، وانا اللي كنت عمال اسال نفسي ازاي اطور مهاره استدعاء السحر العظمي. مع الفاكهه دي اقدر اجدد قوتي الروحيه واطور المهارات بتاعتي، كده اقدر استدعي هياكل عظميه اكتر. بوصل السحر العظمي للمستوى الفضي لحد لما اوصل مهارته للمستوى ال20. بيبدا لين يمد الهياكل العظميه الساحره بالقوه، وبيستمر في اكل الفاكهه لتعويض قوته الروحيه. بعد 3 ساعات بيوصل مستوى سحر الهياكل العظميه للمستوى ال20. وقتها لين بيقول نجحت اخيرا، وبيظهر السحر العظمي العنصر الجليد وعنده مهارة العاصفة الجليدية، ثم السحر العظمي لعنصر النار مهارة النيران المتفجرة، والسحر العظمي لعنصر البرق مهارة البرق، والسحر العظمي لعنصر الرياح اللي بيقدر يعمل اعاصير كبيره جدا. لين بيقف بكل قوه مع سحره الهياكل العظميه وبيقول للعقارب واضح انكم استمتعتوا وانتم بتقتلوا الهياكل العظميه بتاعتي من شويه، دلوقتي جه دوري عشان ارد لكم الجميل ده. بيطلق لين سحره الهياكل العظميه اللي بتنطلق بكل قوتها بمهاراتها المختلفه وبتقضي على العقارب. فجأة بيظهر جيش جديد من العقارب، فبيضحك لينه وبيقول دلوقتي بقى نقدر نقول ان الزنزانة دي حقيقي كبيرة، بيستدعي 130 هيكل عظمي و70 من سحرة الهياكل العظمية، وبيقول لنفسه طول ما الوحوش من نفس مستوايا اقدر بطولي اخلص على الزنزانة دي كلها. بكل قوة بيستخدم مهارة انفجار الجثث وبيقضي على العقرب بالكامل، لكن بعد ما بينتهي بيلاحظ ان مفيش وحوش تانية، فبيتضايق وبيقول لسه ما رفعتش مستوى مهارات الباقية، ويفكر هيبقى حلو جدا لو قابلت نفس العدد ده من الوحوش مرة تانية، هقدر ازود مستوى سحرة الهياكل العظمية اللي وصلت للمستوى الفضي. جه الوقت ندور على زعيم الزنزانة. كل ما الموضوع يطول كل ما فرصتي في الحصول على قلب الطاغية بتقل، مش لازم اسيب حد ياخدها قبلي. فجأة لين بيسمع صوت غريب وبيقول لنفسه الصوت ده حاجة مش طبيعية أكيد. بيستخدم درع الهيكل العظمي عشان يحمي نفسه، وفجأة بيشوف جيش كبير من نمل جند الصحراء بيطير على صخور قريبة وبيتابع تحركاتهم وبيقول لنفسه هم رايحين على فين. بيذبحهم بحذر لحد لما بيوصل لعش النمل، هناك بيشوف النملة الطائرة الصحراوية، وحش نخبة قوي جدا. لين بيقول لنفسه ده في نمل بيطير، اللي بيطير ده زي ما يكون الحارس الشخصي لملكة النمل، واضح ان الزعيم هنا هو ملكة النمل. فجأة النمل بيهاجم لين والهياكل العظمية. لين بيقول درع الهيكل العظمي بتاعي مستواه لسه قليل جدا، بس مش معنى كده انكم تستهينوا بيه. بيستدعي ساحر الهيكل العظمي لعنصر الرياح اللي بيطلق اعصار قوي جدا بيخلص على جزء كبير من النمل. بعدها لين بيأمر الهياكل العظمية بتاعته انها تدور على مكان ملكة النمل. بيقول بكل ثقة انا وسحرة الهيكل العظمية هنكون كفاية عشان نخلص المهمة. بعد معركة شرسة الهيكل العظمية بتلاقي ملكة النمل. لين بيقول حلو جدا كده مش هضيع وقت. ملكة النمل الصحراوية بتكون وحش زعيم بمستوى عالي جدا، وعندها مهارات زي استدعاء النمل، العاصفة الصوتية والتجعيد الرملي، بالاضافة لجيش كامل من وحوش نخبة قوية جدا حواليها. لين بيشوف الوضع وبيقول شكلها كده مهمة صعبة جدا، بس مفيش حاجة مستحيلة. بيأمر سحرة الهيكل العظمية يهاجموا جيش الملكة، والنمل بيرد بكل قوة. لين بيستخدم مهاراته الدفاعية وبيشجع جنوده وبيقول السحرة يوقفوا جيش الملكة والمحاربين يخلصوا عليهم. بعد معركة طويلة جدا بيقدروا يقتلوا جيش الحراس الشخصيين للملكة. فجأة ملكة النمل بتستخدم مهارة الموجة الصوتية
وهجوم استدعاء النمل، بتحوط نفسها بدرع دفاعي. لين بيتضايق وبيقول كل ده مضيعة للوقت، بس هنشوف مين الاقوى. جيش جديد كامل من النمل بيظهر. لين بيضحك وبيقول دي مهارة استدعاء النمل، شكلكم جايين عشان نهايتكم. بيستخدم مهارة انفجار الجثث بيخلص على الجيش الجديد وعلى الملكة نفسها. نظام بيبلغه ان قضى على الملكة وحصل على اسلحة من الدرجة الفضية زي رمح وخاتم ملكة النمل، بالاضافة لبيضة ملكة النمل اللي مجرد ما بتفقس هتطلع ملكة نمل جديدة. لين بيبص على الجوائز وبيقول واضح ان الادوات دي كلها كنز، هقدر ابدلها بفلوس كويسة، وخبرتي زادت بنسبة كبيرة جدا. الواحة والعش اتطهروا ومستوى خبرتي وصل ل 78%، بس للاسف مفيش وقت اضيعه هنا اكتر. الاول لازم الاقي قلب الطاغية. بعد ساعتين لين وجيشه بيكملوا طريقهم لحد ما بيوصلوا لقلعة اسد الطاغية، وحش زعيم بمستوى عالمي. القلعة مليانة باسود الصحراء، منهم رامي السهام اللي عنده مهارة السهام المائية. لين بيلاحظ وبيقول لنفسه مستوى الوحوش هنا اعلى بكتير من النمل الطائر والجندي، وكمان في اسود صحراوية كلها وحوش نخبة قوية جدا. التشكيل بتاعهم صعب، مش هينفع استخدم نفس التكتيك اللي عملته مع النمل، لازم افكر بخطة جديدة. لين بيقف قدام الاسد الطاغية بكل شجاعة رغم انه شايف مدى قوته وتفوقه على كل الزعماء اللي واجههم قبل كده. بيقول لنفسه انا عارف ان ده مش زعيم عادي، بس لازم انهي المعركة دي قبل ما اتأخر اكتر من كده. بيأمر المتحدث القاتل البطل الجنرال يقود الجنود بكل التنظيم، مستغلا مهارة التأثير العسكري لتعزيز الروح القتالية للجيش. الجنود بيهجموا بكل قوتهم، لكن الأسد الطاغية بيظهر قوته المطلقة باستخدام هدير الجحيم اللي بيقتل 14 هيكل عظمي دفعة واحدة بس، وبيدمر جزء من الدرع الهيكل العظمي الخاص بلين. لين بيحاول يتماسك وبيقول لنفسه القوة دي مش عادية، بس طالما بنقلل الضرر من المحاربين بتوعي مش هخاف. لو اترددت دلوقتي الهجوم ده هيخلص عليهم كلهم. بيفعل شعلة النار لتعزيز قوته وقوة سحرة الهياكل العظمية، وبيصرخ وبيقول دلوقتي وقت الهجوم، يلا بينا. الهياكل العظمية بتهاجم بكل شجاعة، وسحرة الهياكل العظمية الأربعة بيفعلوا مهاراتهم القوية. السحر الجليدي بيطلق عاصفة جليدية لتجمد حركة الأسد. السحر الناري بيطلق النيران المتفجرة. السحر البرقي بيستخدم صاعقة الشلل. السحر الهوائي بيصنع إعصار مدمر لتعطيل دفعات الأسد. الأسد الطاغية بيقاوم بكل قوته مستخدما العاصفة الدوارة، وبيقتل 24 هيكل عظم تاني. لين بيشوف الوضع وبيقول لنفسه الأسد ده بيقاتل كأنه جيش كامل لوحده، حتى أقوى الفرسان مش هيقدروا يصمدوا قدامه. في اللحظة الحرجة دي لين بيقرر المخاطرة وبيستخدم سلسال القوة لتثبيت حركة الأسد الطاغية، وبيقول لجنوده الهجوم الكاسح الآن. سحرة الهياكل العظمية بيطلقوا كل قوتهم في هجوم منسق، والأسد الطاغية بيبدأ يظهر عليه علامات الضعف. لين بيقول لنفسه قربت انهيه، بس لسه ما اقدرش استهين بيه. الاسد بيستخدم اخر هجماته القويه، لكن لين بفضل شعلة الروح والدعم الهائل من جيشه بيقدر يصمد في النهايه. لين بيجمع كل قوته المتبقيه وبيأمر الجنود والسحرة يطلقوا هجوم موحد على نقطه ضعف الاسد مع صرخه مدويه. الاسد الطاغيه بيقع على الارض ولين بيقف منتصرا رغم ان جيشه تعرض لخسائر كبيره جدا. النظام بيبلغه لقد قتلت الاسد الطاغيه، مكافاتك درع الطاغيه الذهبي، سيف الجحيم، وخاتم العاصفه. الخبره بتاعتك زادت بنسبه 95%. لين بيبص على المكافآت وبيقول ده اكتر معركة مرهقة واجهتها في حياتي، بس المكافآت تستاهل. الوقت ما عادش في صالحي، لازم اتحرك والاقي قلب الطاغية قبل اي حد تاني. كده بنكون وصلنا لنهاية الموسم الاول من حكاية لين العظيمة. هل لين هيقدر يلاقي قلب الطاغية؟ ده اللي هنشوفه ان شاء الله في الموسم التاني. عايزين كلنا قبل ما نمشي نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. مهم جدا تعرف ان اي حاجة اتقالت في الفيديو ده ملهاش اي علاقة بالواقع او بمعتقدات فريق العمل. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي.